العمل الحر او الفريلانسنج. النهارده حلقه جديده من فلوس بودكاست مع حد من اشهر واشطر الناس في الفريلانسنج، لبنى خالد، كوبي رايتر، ترينر، ريكروتر، و8 years فريلانسنج اكسبيرينس. يس. النهارده بقى اول حاجه كده قبل ما نتعرف عليكي قبل اي حاجه، قولي لي يعني ايه اساسا فريلانسنج؟ بصي، هو هقول لك الكلمه الدارجه اللي الناس دايما بتقولها، اوكي، فخلينا نقولها دلوقتي وبعدين نتناقش فيها كمان ماشي. شويه. هو فريلانسنج، هو الناس دايما بتطلق عليها ان انا شغال اونلاين، او انا شغال من البيت، او انا بقبض من النت. ماشي، ده دي صعبه قوي. ماشي. فده ده الايه، ده الكونسبت اللي عند الناس. صح. بس اكشلي فريلانسنج لو بقى هنتكلم بقى بكلام بجد حقيقي وصحيح، اوكي، فريلانسنج هو كأنك بزنس اونر، شكرا. بس انتي وان مان شو. صدمتي الناس قوي في الاول. اصل بجد الناس فاكره انه فريلانسنج ده يعني انا هبقى نايم طول النهار في البيت، بعدين هفتح اللابتوب، هعمل تاسك سهله قوي للكلاينت وهاخد فلوسها. لا، وهاخد فلوسها بالدولار. دي سبوبه. مش هاخد فلوسها طب بالمصري. على فكره ممكن ياخد فلوسها بالدولار عادي. ايوه، ممكن يبقى في كلاينت بيدور على حد عايز داتا انتري ويدفع له بالدولار، بس this is not sustainable. هي دي حاجه مش هتستمر عليها، فدي سبوبه. اوكي، فاحنا عايزين نفرق قوي ما بين building a career اوكي، using freelancing اوكي، وان انا بزود دخلي بسبوبه ومفيش اي مشكله. بعمل دي حاجه كده. انا قعدت فتره من حياتي عادي انا بزود دخلي بسبوبه، انا عندي ماي فول تايم جوب وبزود دخلي كده شويه سبوبه من هنا على سبوبه من هنا and that's it. اوكي، بس لما بدات بقى اكونسيدر انه عايزه اللايف ستايل بتاعي يبقى لايف ستايل فريلانسر، هنا بقى بدات اذاكر بجد. هنا بدات افهم بجد ان الفريلانسنج ده بزنس قائم. انتي البيزنس اونر، وانتي الماركتير، وانتي الفاينانس، وانتي الرايتر اللي هيكتب البروبوزلز، وانتي السيلز، وانتي الماركتنج. خلصتي بقى كل ده، انتي اصلا التكنيكال اللي هيقوم يعمل الشغلانه اصلا. ف this is freelancing. فعايزين نفرق قوي ما بين ان انا عايزه ازود دخلي بكام جيجايه، يعني بنقول عليها جيجايه. اوكي، فمفيش اي مشكله خالص. فالجيجايه دي سهل جدا، انت هتتعلم مهاره، هتخش على اي اونلاين بلاتفورم، تبدا تقول للناس انا باوفر المهاره دي، وتبدا ان انت تاخد شغل. حلو. بس لو عملتها مره مش هتعرف تستمر عليها كتير. مش هتعرف تسيب شغلك او تعتمد ان ده دخل ثابت داخلك طبعا. لكن انت بقى لو بجد عايز تبقى فريلانسر، فانت محتاج ان انت تتعامل، هل انا جاهز ابقى بزنس اونر؟ بس بقى بزنس اونر ده الناس متخيله بقى اللي هو ايه بزنس اونر ده، انا اخش شركتي بالمج و مفتاح العربيه والموبايل. بالظبط، مفتاح العربيه والموبايل واللابتوب الابل ماشي، والتيم بره شغال. ده بيعرفوا اللي فيها. ده طبعا بتوصل لها من الفريلانسنج، توصل لها بعد مرحله كبيره قوي طبعا. بس لو انت بتبدا او انت في نص الطريق، انت بزنس اونر وان مان شو، انت اللي بتعمل كل حاجه. ذاتس ات. حلو قوي. تستاهل. تستاهل. اوه. وانا اكتر انسان في الدنيا بجد، يعني انا الناس اللي عارفاني انا بمشي اقول للناس يا عمي سيب الفول تايم جوب وابقى فريلانسر. الناس هتزعل منك كده. طبعا. وعايزه اقول لك انه فعلا انا بجيت يعني بهافل ديبيت ده مع ناس كتير قوي من صحابي من السيركل بتاعتي، وبنبدا نتكلم وات ات تيكس تو بي ا فريلانسر. ما هو مش اي حد يعرف يبقى فريلانسر، زي ما مش اي حد يعرف يبقى موظف. على فكره هو احنا عندنا اصلا مشكله كبيره قوي في الكوميونتي، انه الناس بتبص على الموظف انه حاجه وحشه. لا انا امتى بقى هفتح شركتي؟ هو انا لو انا مثلا شغال امبلوي في مالتي ناشونال كومباني، باخد كومبنسيشن كويسه، باخد سالري كويس، بقبض بالدولار، عندي بونس سنوي، عندي سالري ريز، هو عادي. ما هو دي طريقه حد بيحبها وطريقه بتريح ناس وماشيه مع اللايف ستايل بتاعهم. exactly. لانه انا بشوف الفريلانسنج ده في سكيلز معينه لازم تبقى متوفره في البني ادم ده عشان يقدر يمانج نفسه. انا اكيد انا مثلا انا كلبنى، انا بالنسبه لي لايف ستايل الامبلوي ما استحملهوش 5 دقايق. 5 دقايق بجد. انا عايزه اقول لك انا اول شغلانه ليا كانت فول تايم جوب. ماشي، القصه دي اول مره احكيها. اول شغلانه ليا كانت فول تايم جوب. كنت بحبهم جدا جدا، بس هم كانوا لذاذ قوي. اولا الشركه كلها ستات، فتخيلي اللذاذه بقى والحلاوه اللي كانت في الشغل. طبعا. وفي نفس الوقت احنا كنا شركه تريدنج، وكنا بنعمل كوربريت تريننج. فاحنا دايما اوقات نزولنا او شغلنا مرتبطه قوي بالتريننجز اللي عندنا في انهي شركه وفين والحاجات دي كلها. حلو. فالمهم ان هم كانوا ساعتها مديني ultimate flexibility. يعني ما كانش عندنا جو اللي هو لازم تيجي من 9 وتمشي 6 والجو ده. لا، هو انت خلاص شغلك امشي، عندنا شغل تعالي. كان كمان بحب قوي الستايل ده على فكره. مايند سيت اصلا هم اللي اتعلمت منهم طعم الفلكسبيليتي. فساعتها كنت بشتغل معاهم فيري فلكسبل، وكمان كنت بفريلانس جنب الشغل. حلو. فجينا في وقت
كان في كوربريت تريننج في التجمع، كانت شركه تقيله جدا، احنا كنا بنشتغل مع قطاع البترول، اوكي فكانت شركه من اكبر شركات قطاع البترول في مصر. فقالوا لي لبنى لازم انت اللي تكوني موجوده. طيب بصي بقى، اولا انا كان المفروض ابقى موجوده في التريننج روم الساعه 8 صباحا بالدقيقه والثانيه، حلو عشان ابدا ان انا اتكلم مع الاتش ار مانجر اللي هناك واستلم القاعه التدريب واجهز الترينر. تمام. محتاجه افضل موجوده لغايه الساعه 3 لغايه لما التريننج يخلص، من 8 وافضل مستمره على ده يوميا. طبعا الناس اللي بتتفرج هتبقى دلوقتي ميته على نفسها من الضحك، واللي هو ها دي حياتي، انت ايه المعاناه يعني، فين الصعوبه في الحياه. لا بس في ناس اللي ما يقدروش انا يتحملوا. كنت بموت. اه انا قعدت بجد، انا فاكره ساعتها ان انا قعدت من الحد الخميس، التريننج ده كان لمده 3 اسابيع، اوكي. فانا قعدت من الحد الخميس كل يوم بصحى في نفس الميعاد، بنزل اشتغل في نفس الميعاد، برجع في نفس الميعاد علشان اكل وانام واصحى اعمل نفس الحاجه. اوكي انا جيت على الاخر قعدت مع مديرتي قلت لها انا مش هستمر كده، ولو فضلتوا مخليني كده مش هكمل في الشركه. كان ساعتها كنت صغيره قوي، ساعتها كنت 2016، اوكي. وكانت بوست على الفيسبوك، عارفه انت الناس المرفهه اللي من ايجيبت، مع ان انا مش من ايجيبت، انا من مصر عادي، بس عارفه بقى انت الرفاهيه بقى مش طبيعيه بقى، اللي هو يا جماعه بجد كنت كتبت كده على الفيسبوك، يا جماعه انا مش قادره اصدق يعني ايه في حد بيروح الشغل ويرجع كل يوم بمواعيد ثابته، انا حاسه ان انا بموت بجد، انا نفسيتي كانت متدمره. احكي لي عن الكومنتس. طبعا بقى صحابي، انا بقى ساعتها ما كانش في عندي فولورز اصلا، كان بس صحابي على الفيسبوك، أيوة. فطبعا صحابي كلهم بيشتغلوا فول تايم. طبعا بجد انا كميه السف بجد خدت كميه سف مش طبيعي. فساعتها بدات بقى اسيرش اونلاين واقرا على ديفرنت مايند سيتس في الشغل والحاجات دي كلها، فبدات اشوف انه هو الناس كلها قاعده تقول لي انت مرفهه وانت أوكي. انا مش اتعودتي على الفلكسبيليتي وهي دي الحياه الحقيقيه وبتاع. اوكي. فزيت انه الحياه الحقيقيه دي مش شبهي او مش مناسباني، انا مش هعرف اكمت لده، انا مش عارفه وبالذات ان انا دايما انا عندي مشكله، وغالبا الناس اللي عايزه تجيب فلوس من فريلانسنج يبقى عندهم نفس المشكله، ما تحطليش رول، اقنعني بيها، انا اقتنعت تمام، ما اقتنعتش مش هلتزم بيها. فانا مثلا ما كنتش مقتنعه ان لازم كل يوم ابقى الساعه 8 في التريننج روم، التريننج بيبدا الساعه 9، لو انا مسلفه اموري اروح الساعه 8 ليه؟ فانا اكشولي لقيت ان مشكلتي ما كانتش في ان انا التزم بحضور وانصراف، لانه بقى دي المفاجاه بقى. هحكي لك بالترتيب. المهم يعني تو كات ذا ستوري شورت، ساعتها قعدت اقرا مايند سيتس مختلفه، فهمت ان في حاجه اسمها فريلانسنج بيدي فلكسبيليتي، بدات اشتغل فريلانسر، بدات اتعلم وفعلا اشتغلت فريلانسر. كان اول كلاينت كان 2016. طب بس انا عايزه ارجع لحته قبل ما ندخل في انت اساسا ألسن. ألسن انجلش. يعني دخلتي ماركتنج وكونتنت كرييشن وكده ازاي؟ بصي انا القصه بتاعتي شبه القصه بتاعتك قوي، لما انت كنت بتحكي لي قبل ما نصور كنت بجد اي كان ريليت يو قوي، بس ما كنتش عايزه اقطعك. انا نفس المايند سيت بتاعتك بتاعت ان انا كنت عايزه اخش فنون تطبيقيه اصلا برضو. وجبت مجموعها بقى. اوكي. وبعد كده كل بقى الناس اللي حواليا قعدوا يقولوا لي فنون تطبيقيه مش هتاكل عيش، وساعتها فعلا كان في 2015 فنون تطبيقيه ما بتاكلش عيش، صح. بس ان انا كنت عايزه اخش مش جرافيك او كده، لا انا كنت عايزه اخش تصميم ازياء. ده تحفه. ما هو ساعتها ما كانش فكان ساعتها فنون تطبيقيه تصميم ازياء، انت كده هتشتغلي عند الترزي اللي تحت البيت. ما كانش في حاجه بقى لوكال براندز ونكتب ديزاينر كده، ما كانش في. انت اما تروحي دي. تشتغلي في شركه عالميه والشانسز بتاعتك قليله قوي هناك، بالذات لو انت مثلا حد محجب او كده، يا اما هتشتغلي مع الترزي اللي تحت البيت حرفيا، اللي هو اكيد ده مش المستقبل اللي انا مستنياه لحياتي. مش هو ده. فكان ساعتها يا بنتي طبعا كل الاحترام ليهم، مش قصدنا حاجه، بس يعني مش هو ده اللي انا عايزه اعمله، مش ده اللي انا عايزه اعمله. ومش عايزه اروح اشتغل في المالتي ناشونال كومباني برضو، ما انا مش عايزه حد يقول لي اشتغلي الساعه كذا الساعه كذا حضرتك، ولا ده ينفعني ولا ده ينفعني. بصي انا بحس ان الاشخاص الكرييتيف ما بيعرفوش يتحطوا في قالب معين. اكزاكتلي. يعني انت بتقولي فاشن وكده، فانت عايزه تبقي ديزاينر وتطلعي افكار ومش عارفه ايه، هتحطي لي رولز مش هشتغل الساعه 9. طب انا عايزه انام. ايوه هطلع فكره ازاي؟ انا لو جات لي فكره الساعه 1 بالليل هقول معلش بره الوركينج اورز خالص، هقوم اعملها. فانت ما تحطليش بقى القفله دي وتخنقني. اكزاكتلي. بس انت سيم، انا نفس حاسه، ما عشان كده والله وانت بتتكلمي كنت اللي هو بصي كده انا حاسه بيكي. انت عارفه انا عمري ما رحت اشتغلت في شركه ورحت في مواعيدي. انا عامه برضو انا كان نفس الكلام، وده كان مسبب لي مشاكل عامه، دي مش حاجه حلوه، بس انا I'm not proud of it. وانا بس ما كنتش بعرف عمري اروح 9 ولا عمري رحت محاضره 9 دي. لا انا بصي انا مش عايزه اتكلم عن محاضرات عشان ما ابقاش باد اكزامبل، بس انا يا جماعه ما كنتش بحضر في الجامعه، يعني انا اصلا انا كنت بحضر الرايتنج وبحضر النوفل. اوكي. بس ما كنتش بحضر يعني اي ماده تانية. لا كان عندي مشكله كبيره جدا في ان انا احضر في الجامعه، لان انا اصلا كنتش بحب الجامعه. اوكي. عارفه بقى ان انا حبيت الجامعه بعد ما اتخرجت،
اشمعنى؟ عشان اشتغلت كوبي رايتر انجلش، وانا كنت حسيتي ألسن انها English. نفعت معاكي. عايزه اقول لك ان انا اول سنه اشتغلت فيها كوبي رايتر طلعت كل الكتب بتاعه الجامعه وذاكرتها تاني. بس خلاص بقى في حاجه انا بحبها بعملها، فده بيساعدني. اتس تول. برافو عليك. بقت برافو عليك. اوكي. بس فساعتها بقى قالوا لي لا خشي اتعلمي اللغه ممكن تشتغلي في اي حته في الدنيا. أوكي. بس فنون تطبيقيه لو ما عرفتيش تشتغلي بتصميم ازياء في الحته اللي انت عايزاها مش هتعرفي تشتغلي. هتحسي بقى خلاص خلاص يبقى شهادتك هذاكر ضيعتي حاجه 5 سنين. تاني ودبلومه تاني بالظبط، بغض النظر بقى ده كان صح ولا غلط، بس المهم ده اللي حصل ودخلت ألسن انجلش فعلا. وانا في ألسن انجلش بقى كنت عايزه اعمل اي حاجه غير الجامعه، اوكي. فكنت بخش ستودنت اكتيفيتيز. اوكي. فانا قضيت 2 سنين من حياتي جوه الجامعه في ستودنت اكتيفيتيز كل الديبارتمنت بقى. كنت بشتغل اتش ار، كنت بشتغل ماركتنج، ومسكت هيد اوف اتش ار، وكنت بعمل كامبينز وحاجات بقى كتيره جدا. فمن هنا حسيت ان انا بحب اكتب. اوكي. بس انا كنت شايفه ان انا بحب التريننج اكتر. يعني انا اتخرجت من الجامعه عايز اشتغل 3 حاجات. عايز اشتغل اتش ار، اوكي، عشان انا متخيله او يعني ده ودي حاجه مهمه قوي في انك تعمل فلوس. اكشولي الناس اللي شكلها من بره بتعمل فلوس بتوصل لك حاجه، بس هي من جوه انت مش شايف وات ات تيكس عشان الشخص اللي من بره ده يعمل فلوس. يعني ايوه صح. انا في سنه رابعه كنت عايزه اشتغل اتش ار في شركه نظيفه. اوكي. ما اي هاف نو كلو الشركه النظيفه دي اللي هي مالتي ناشونال مش معرفش، مهم بس او أنا مش عارفه. فقعدت مع حد قال لي لبنى خليكي سبيسيفيك، يعني ايه شركه نظيفه؟ قلت له بص انا عايزه الاتش ار اللي بيبقى معاه فلوس، بيروح الشغل لابس حلو كل يوم، بيوزع كده ابتسامات، مسؤول عن المنتال الفن بقى اكزاكتلي مسؤول عن المنتال هيلث بتاع الموظفين. اوكي. فضحك كده جدا قال لي هي دي مفهومك عن الاتش ار؟ قلت له قال لي طب هو الاتش ار بيعمل حاجات اعمق من كده واصعب من كده بكتير. قعد يفهمني بيرسونال، قعد يفهمني حاجات كتيره قوي. انا اول ما سمعتها مش عارفه اتنفس. مش عارفه ايه انا هقعد اذاكر بجد. اول حاجه قال لي مثلا انت محتاجه تذاكري قانون العمل. قلت له يعني ايه اذاكر قانون العمل؟ قال لي انت محتاجه وكل سنه لازم تبقي ابديتد بقانون العمل بتاع البلد اللي انت شغاله فيها. ايوه عامل ازاي بقى لا تتفاصيل اكزاكتلي. فقال لي معلش انت هتبقي مسؤوله عن السعاده ازاي؟ مش لازم تتعلمي ابريزل، مش لازم تفهمي الناس دي بتشتغل ازاي انا بقى فده بقى الفكره انه انا من بره شايفه اتس كول. ما هي دي مشكله الناس كلها او الشباب مينلي اللي احنا طبعا. بصي انت كنت بتتكلمي في سن معين اللي هو انت لسه متخرجه. ايوه كنت مش عارفه طبعا، ما كانش برضو في الوعي اللي موجود النهارده خالص بصراحه. فبالتالي دي مشكله انا بشوفها ناس كتير او شباب كتير هو عجبان الحكايه من بره بس مش فاهم اعمقها، انا مش عارف في ايه جوه بيحصل بالزبط. ده كان نفس الفريلانسنج برضو من بره. انا كنت فاكره ان انا بقى ايه فريلانسنج ده هاخد فلوس كتيره ماشي وهنام كتير. بصي انا مورنينج بيرسون اصلا فما عنديش مشكله، بس انا اللي هو انا لو صاحيه النهارده مش عايزه انزل مش هنزل. اوكي. ولو صاحيه النهارده عايزه اروح اشتغل بس مش في الاوفيس مش هروح اشتغل في الاوفيس. اوكي. فكنت فاكره بقى ان انا هبقى ماشيه الدنيا على مزاجي. هو في الاول وفي الاخر عشان تنجح وتعمل حاجه حقيقيه في الفريلانسنج يو نيد سيستم اللي هو يا مي بقى نفس السيستم اللي انا ما كنتش عايزاه اللي انا كنت هربانه منه. وصلت الموضوع ازاي؟ ايوه اصل انا جوه المشكله دي دلوقتي اللي هو ما هو نفس السيستم اللي انا هربانه منه ما هو موجود في الفريلانسنج. بس الفكره في ايه؟ الفكره ان الفريلانسنج انا دايما بقول للناس لو انا هديك نصيحه واحده بس تاخدها مني من الفريلانسنج تكمل فيه او تخش ولا لا، تبقى هي سيلف ديسيبلين. دي لو انت شخص بجد يعني حتى بجد الناس اللي بتتفرج علينا بجد ورقه وقلم واكتبوا كده اجابه السؤال ده بجد. انا دلوقتي هل انا بفضل ان انا حد يرسم لي الطريق وامشي انا جواه؟ في ناس كتير جدا كده، في ناس وبجد بيبقوا ممتازين بس يقول لك ما تخلينيش ارسم الطريق. قول لي اعمل ما تدخليش اوضه فاضيه. دخلني اوضه محطوط فيها العفش، قول لي انت هتقعد هنا هتعمل كذا وانا هطلع لك احلى شغل. صح. لو انت من هذه الشخصيات you will struggle in freelancing بس مش مستحيل تخشه. دي حاجه مهمه قوي. مفيش مستحيل عامه يا جماعه. هو اي حد كله بيجي بالتريننج برضه عود نفسك تجرب اكتر اشتغل على نفسك اكتر شوف اي حد ممكن يبقى شاطر. بس انا بعمل التست ده ليه؟ عشان ابقى فاهم انا داخل على حاجه وردي زي ما انا متخيل ولا لا. صح. لو انت بقى شخص لا انا احب انا اللي امشي انا اللي ارسم الطريق وامشي جواه، يبقى انت كده الفريلانسنج تمام بالنسبه لك. حاجه كمان في السيلف ديسيبلين بقى دي مهمه قوي قوي قوي. هو انا بعرف اجبر نفسي اقوم اشتغل ولا انا لو مديري ما قاليش قوم اعمل الحاجه دي عشان ما تترفتش مش هقوم؟ طيب هقول لك بقى قصه مضحكه جدا. انا كلبنى انا السيلف ديسيبلين عندي صعب جدا. وانا زيك جدا. يا لبنى النهار في حاجه هنقوم نروح مش عارفه احنا نقفل بقى لازم نقعد مع بعض مفيش فلوس في الحلقه دي.
لي انا السيلف ديسيبلين صعب جدا. يعني انا من الشخصيات، عشان بس الناس برضو محتاجه تقرا، من احلى المعلومات اللي جات لي اقري عن الديفينيشن بتاع الجمله اللي بتقوليها. صح. يعني ايه سيلف ديسيبلين؟ انت هتسمعي سيلف ديسيبلين بطريقه، وانا هسمعها بطريقه، صح. وحد تالت هيسمعها بطريقه. حقيقي. read about it، read the definition، اقرا التعريف بتاع الحاجه. مم. فالمهم انا شخص ما بيعرفش يتحكم في نفسه اطلاقا، وانا بالنسبه لي لو عندي تاسك انا كنت فاكره ان السيلف ديسيبلين اخر لحظه اخر لحظه بالظبط. انا اللي هو عشان بجد يجبرني الوقت اني اقوم اعملها. برافو عليكي. انا كده دايما. فبدات اخد بالي انه ده هيوديني في داهيه. مم. وفعلا عمل لي مشاكل بقى زمان في 2016، عمل لي مشاكل مع كلاينتس اللي هو بجد في 2017 كنت شغاله مع كلاينت كنت بحب الشغل معاه جدا. مم. كلاينت محترم وشركته حلوه والبريف كان متكلف كده وفي بهاريس كتير تشتغلي عليها زي دلوقتي بالظبط. اللي هو مش تقولي بريف ده لا الراجل بجد قعد معايا اكتر من 3 ساعات بيديني بريف واو. ودوكيومنتيت. بصي كلاينت احلامك. انا فضلت بستهتر وجيت اشتغلت قبليها بيوم. فقبليها بيوم وانا واثقه من نفسي، انا عارفه ان انا هخلص الشغل فتمام. اوكي. ليه بقى؟ عشان انا ممارسه الشغلانه. اوكي. انت لما بتمارسي الشغلانه انت بتقولي كلام تعمليها مهم اسرع. بجد. ايوه اصل الناس فاكره بجد بتقولي كلام مهم جدا. يعني فعلا الممارسه دي انا ممكن انا زيك برضو ازنق نفسي، بس عارفه هعرف الحق نفسي. برافو عليكي. والكلاينتس مش فاهمين ده. الكلاينت فاكر انه هو بيدفع لك مقابل وقتك. لا، انت بتدفعي مقابل وقتي، مقابل خبرتي. انا قعدت كام سنه اتعلم اعمل الحاجه دي لغايه لما دلوقتي بقيت متمكنه اخلصها في يوم. صح. لو انا بخلصها لك النهارده في يوم، ده مش معناها ان it takes يوم. صح. ده معناها ان it takes 8 years of my life بعمل الشغلانه عشان النهارده اخلصها في يوم. صح. فور هي دي الفكره. تحفه. فالمهم كلاينت جيت ساعتها قلت له بص انا بس قريت البريف وناقصني معلومه. اوكي. رفع عليا سماعه التليفون قال لي هو انت بتهزري؟ هو راجل محترم جدا. قلت له ليه؟ ساعتها بقى كنت صغيره، كان في 2017 فما كنتش بعرف اهندل الكلاينت اصلا. مش عارفه لسه ارد اقول له. قلت له مش فاهمه. قال لي انت لسه تبداي تشتغلي في الكونتنت. كنت بعمله كومباني بروفايل. قال لي انت لسه تبداي النهارده. قلت له بس حضرتك هو انا مديك ديدلاين فانا هسلمك في الديدلاين. قال لي مش هتسلمي في الديدلاين. قلت له ليه؟ قال لي عشان النقطه اللي ناقصاكي في البريف دي هتاخد مني 3 ايام عمل عشان اجيبها لك. اوف. فانت انت ركزتي على نفسك وعلى خبرتك وعارفه انك هتخلصي، بس مش متوقعه ابدا ان هو عنده نفس بالظبط. يا نهار ابيض. بالظبط. فانا ثقتي في نفسي كانت سبب في ان انا اروح في 60 داهيه بجد. وساعتها بجد الكلاينت ده ضايق مني وما اشتغلش معايا تاني على فكره، وانا لغايه دلوقتي ندمان ان انا ضيعت الكلاينت ده. بجد راجل محترم جدا. طب ما تيجي نقول له كده انا اسفه بجد انا اسفه بجد ان انا اشتغلت مش هتعمل كده تاني على فكره. بجد ما عملتش كده تاني. بقيت بعمل ايه بقى؟ ورك سمارت. صح. انا عايزه ازنق نفسي. تمام. حضري حاجتك كلها. مايلستونز. بتقسمي شغلك لخطوات. صح. اول خطوه مذاكره البريف. انا يا مي بقيت اقعد مع الكلاينت من هنا واذاكر البريف من هنا، اقفل الميتنج البريف يتذاكر. ايوه. مفيش بقى فكره. بعدين كان عندي مشكله تانية ان انا لما عدى 6 ايام وجيت اقرا البريف انا مش فاكره اصلا هو قال ايه. ايوه دي مشكله. دي مشكله وحشه قوي. the feel and sense of the client بيروح خلاص. انت اول ما قعدت مع مي I have a feel and sense. فانا ممكن اروح دلوقتي اكتب كومباني بروفايل البودكاست ده. اوكي. بس انا شرف كمان لينا والله. شرف ليا انا لكن انا بقى لو انا قعدت يا مي 6 ايام وقعدت بقى قلت يلا اكتب كومباني بروفايل، الحاله اللي احنا كنا فيها من شويه واللي دلوقتي معكوسه باي ذا واي على التصوير. يس. خلاص هتروح هتشوفيها بقى لما تشوفي الحلقه. بس في وقتها خلاص راحت طبعا. عشان كده بقول لك عشان تنجح في انك يبقى عندك سيلف ديسيبلين ما تقولش بقى اصل انا بسيب الشغل لغايه اخر لحظه فانا ما عنديش سيلف ديسيبلين فانا ما ينفعش في الفريلانسنج. ستوب. عارفه ده بيحصل معايا في ايه؟ هقول لك حاجه غريبه. انت عملتي لي ريليت كده وانا لما بمنتج الحلقه. اوكي. بعد لما انا عاده انا اللي بمنتج اول مونتاجه دي. اوكي. انا اللي بظبط الحلقه في لازم انا اظبط اول طلعه. بعدين بقى اديهم يقطعوا ينزلوا الريلز الحاجات دي. اوكي. فلو انا منتجت الحلقه بعدها ركبتها على بعض وقعدت كده بتطلع حاجه غير لما بسيبها لاخر الاسبوع مثلا. طبعا. واجي امنتجها طبعا بنسى الافيهات وبنسى الروح اللي كنت فيها خدي بالك وانت في التصوير دلوقتي
انت مجمعه ان في جمله اتقالت دي عايزه تقطعيها بحته معينه، دي هعملها ريل، دي مش تعالي عارف بقى ايه. كمان اسبوع راح. ولا تفتكري ولا آه. لو مين دول يا جماعه، انا مش فاكره ان انا قلت الكلام ده. بتاخد وقت اطول بكتير. طبعاً. انا النهارده لو منتجت الحلقه تصدقي همنتجها على طول. والله ده درس يا جماعه، لازم ده درس فعلا. انا فعلا هتطلع منها حاجات تحفه. طبعا طبعا. هقول لك كمان على حاجه، فكره ان انت تخش او تجيب فلوس من الفريلانسنج، عشان بجد ناس كتير قوي تقول لي هو الفريلانسنج بيجيب فلوس. يا جماعه، والفريلانسنج بيجيب فلوس اكتر من الفول تايم جوب. فور شور. ده انت لو بتشتغل في شركه ايه، فريلانسنج هتجيب لك شغل اكتر، ده حقيقي. بس تبقى انت فاهم تشتغل ازاي. مم. فلازم ان انا بسمع شويه رولز. احنا بقى مشكلتنا ايه؟ مشكلتنا ان احنا في عصر التيك توك بتاع المعلومه اللي في ثانيه ونص. انت عارفه انا عندي ازمه في الدقيقه ونص بتوع الانستجرام. اقول لك على حاجه، انا قعدت من فتره قلت في بودكاست معين كده انا عايزه اسمعه، ماشي، بودكاست خطير عايزه اسمعه، اوكي. فقعدت اجبر نفسي اسمع الساعه ونص، والله ما استحملت. عشان رحت عامله ايه بقى؟ رحت فاتحه التيك توك وقعدت اتفرج على الريلز بتاعت البودكاست. بس عملت ايه بقى يا مي؟ كل ما اسمع معلومه تكتبيها، اخد الجمله وسيرش اديك ديب. ما يا جماعه خد بالك من حاجه تاني، انا عندي دايما في كود كده، الكود دي بتمثل حياتي. اوكي. اعرف الرول عشان تعرف تكسرها ازاي. برافو عليك. بس لازم تبقى فاهم الرول، صح. لازم تبقى عارف الرول بتقول ايه. شوف انت بقى عايز تكسر الرول ازاي. فانا دلوقتي عندي بودكاست ساعه ونص عايزه استفيد منه، مش قادره اتفرج على الساعه ونص، خلقي ضيق، فاتفرج على تيك توك لمده نص دقيقه. لو انت اتفرجت على نص دقيقه وافتكرت ان انت كده بقيت ملك زمانك، فانت مش هتروح في اي حته. صح. لكن انت لو سمعتها وسمعت لبنى بتقول سيلف ديسيبلين، بدل ما اروح افسر سيلف ديسيبلين على نفسي واقول انا انفع انا ما انفعش، اخش اعمل سيرش بقى المعلومه من اولها. يعني ايه سيلف ديسيبلين. في تيست اونلاين يساعدني اعرف انا نسبه كام في الميه عندي سيلف ديسيبلين، ازاي انهانس الحته دي. تحفه. نفس الكلام بالنسبه للكلاينت اللي انا سبته لغايه اخر لحظه. اتعلمت ان انا برضه اسيب الشغل لغايه اخر لحظه. دلوقتي بعمل كده، بس بعمل ايه بقى؟ بسيب اخر 10% لغايه اخر لحظه. بس يعني برضه نفسي برضه، بس مش برافو عليكي. ال 90% دول بقى بقسمهم مايلستونز. انا هذاكر البريف، انا مثلا بشتغل كوبي رايتر هكتب، انا ذاكرت البريف، بعديها بيومين عملت الاستراتيجي، اوكي، بعديها بيومين عملت الدرافت، اوكي، خلصت. صح. ناقص لك بقى التويكينج والبولشنج ليلتها بقى عادي، مش اي مشكله. ساعتها لما الكلاينت يجي يقول لي ليله الامتحان انت مذاكر لي ولا لا، اقول له ده البريف كذا. والله العظيم الكلاينت اللي انا خيشت معاه ده هو اللي اتعلمت منه ادي نفسي فرصه اشوف ايه اللي ناقص في البريف. صح. بس بصي، هي اي غلطه بتعلمنا. انا ما بشوفش طبعاً. غلطات طبعا، يعني ما بيأسش، بالعكس بقول فين بقى اتعلم ايه من اللي بيحصل ده. ودي على فكره مايند سيت مهمه قوي على الفريلانسر اللي عايز يعمل فلوس. اوكي. انا لازم ابقى ما باخدش كل حاجه على قلبي. اللي هو الكلاينت اتخانق معايا بس انا فاشل، انا لا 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 لا, لا عادي. هو انا بقى لي 8 سنين وبعلم الفريلانسرز ازاي يبقوا فريلانسرز، ودلوقتي بدير شركه والشركه دي بتعلم الناس اللي يبقوا فريلانسرز. قصه طويله، بس انا ياما خيشت هبقى اعيط. طب اقول لك على معلومه، عشان كده اتعلمتي على فكره. طبعا. يعني اللي مسميه نفسي فرط ضرب عامه. يعني هو احنا كلنا كده. انا على قد ما بغلط، على قد ما بتعلم، على قد ما بقشطر. طبعا. كان في كلاينت كنت بشتغل معاه، كان كلاينت من امريكا. اوكي. ف انا اترفدت كتير قوي. فالكلاينت ده قال لي بصي احنا مش هينفع نشتغل مع بعض اون فريلانس بيزس، فاحنا هنعمل موديل كده ما بين الفول تايم ريموت والفريلانسنج. المهم يعني ان انا في عدد كلمات معينه المفروض اديليفر في الشهر، وباخد سالري ثابت عليها في الاخر. بس هو ملوش دعوه، انا شغالين بديدلاينز، فهي ميكس ما بين الاثنين. المهم كنت بسلم الشغل بتاعي وانا بقى واثقه من نفسي جدا والسون انجلش بقى يا جماعه وبتاع. بعد 3 شهور رفضوني. فقلت لهم يا جماعه طب انا عايزه اعرف انا ليه فايرد يعني، معلش. قالوا لي الصراحه your English doesn't sound like English. oh my god. الكلام ده برضو مش فاكره كان 2000 وكام كده. فبقول لك انا بجد هدوس على وشي كتير قوي يا عيني. فساعتها دخلت بقى على جرامرلي وقعدت اذاكر بقى الكتب الألسن بتاعتي. ما يا جماعه انجلش اهو مفيش غلطه، بحط جرامرلي ده ابلكيشن بيساعدك تصححي AI تول كده بتساعدك تصححي اللانجوج بتاعتك. بالظبط. دخلت كاتب لي 100% بيرفكت. طيب المشكله طب حضرتك رفدتني ليه؟ انا بالورقه والقلم مفيش غلطه. اوكي. فطبعا شويه قعدت ادوت ماي سيلف وما اعرفش ايه وبتاع، بروسس طبيعيه جدا. بس بعد كده قعدت اقول ما هو لو قال لي الفيدباك ده اكيد جزء منه يتحمل الصواب والخطا. صح. فما لما نشوف، فبدات اريتش اوت لناس اعرفهم كانوا عايشين في امريكا واوريهم الكونتنت. قالوا لي بصي يا لبنى مش دي الطريقه اللي بتكلم ما بنقولهاش عندنا كده. مش دي الطريقه اللي بتكلم. فده لو انت بتكتبيه لشخص عربي فانت وهو الانجليش بتاعكم زي بعض. لكن لو بتكتبيها لحد اجنبي
ما بنقولش كده عندنا. صح. فساعتها بدات اعمل ايه؟ بدات اعيش نفسي عيشتهم جوه بالظبط. اتفرج على افلام انا بقيت 24 ساعه بتفرج على افلام انجلش، بتفرج على مسلسلات انجلش، بسمع بودكاست بالانجلش، صح. بسمع اكتر حاجه تعرفي منها الناس دي بتتكلم ازاي، الستاند اب كوميدي بتاعهم. ايوه صح. انت عارفه باسم يوسف لما بيجي يعمل ستاند اب كوميدي بتعذب عشان افهمه وما بتضحكيش وما بضحكش. بس هو ليه هناك بيضحكوا؟ ايوه مسخره على ايه؟ ليه بقى؟ ده راجل ما عملش ترانزليشن، فهم كلتشر، عاش الثقافه بتاعتهم. برافو عليكي. مليون في المية. اكزاكتلي. فانا لما بقيت بتفرج على الافلام بقرا دايما اجيب ناس تقول لك النوفلز ملهاش لازمه. لا، النوفلز بتفهمك المايند سيت بتاعت الناس دي عامله ازاي. واحده واحده بعديها اشتغلت مع كلاينت تاني من امريكا، اتبسط جدا والشغل تحفه وبتاع. هو لازم الوجعه دي This is تتعلم. freelancing. ده طبيعي. ايه بقى اللي يخليك تقول انا مش هعرف اجيب فلوس من الفريلانسنج؟ لو انا احب ابقى ورا، اللي هو بقول لك انا بشتغل في شركه، الشغل حلو مديري هيتقال له كلمه حلوه، الشغل وحش مديري هو اللي هيتبستف في كرامه الارض. لا انت خلاص. انت اللي على المسرح اللي على الوش. خدها بحلوها ووحشها. صح. انت اللي هتاخد الكريدت. يعني في ناس كتير قوي تقول لي لبنى انا هشتغل فريلانس عشان اتخنقت من ان شغلي بيتنسب للايجنسي. صح. فيقول لا ده خلاص ابدا. بالظبط. فده طبعا ابدا وهتجيب فلوس بالهبل. صح. بس هو برضو لو شغل خيش انت اللي اسمك هيطلب. صح. فخدها بحلوها ووحشها. بس انا ستيل بشجع الناس على الفريلانس برضه. معلش. انا بحب الفريلانسنج. انا ما بعرفش اعيش حياه المواعيد دي. ايوه انا مواعيدي وحشه اصلا يا جماعه، مش عارفه احلها اصلا. هروح الشغل الساعه 8 ازاي؟ انا دلوقتي انا عايزه احط ماي اون رولز، اروح اشتغل فريلانسر. ما بعرفش بقى ولا احط رولز ولا كوميت ليها، يبقى الفريلانسنج مش هيريحني. صح. بس ايه بقى حكايه فريلانس يورد؟ انا عايز اقول لك حاجه. انا قبل ما احضر وادور وراكي كنت فاكره هنا بتاعتك. هو يا جماعه دي مشكله كبيره جدا. أيوة. بجد انا بجد صاحب الشركه اسمه محمد اكمل. محمد اكمل من اشطر وانجح رواد الاعمال الموجودين في مصر، واوريدي عنده برضو شركتين، هو ومراته هم بارتنرز وفي نفس الوقت متجوزين. وعندهم ايجيبت كري سامت وعندهم كري 180 وعندهم فريلانس يورد. هي القصه كانت غريبه جدا. انا اكمل بشتغل معاهم من بدري فريلانسنج، بعمل معاهم تريننج. هم شركه كواليفاينج اند هايرنج، بيأهلوا الشباب المصريين وبعدين بيوظفوهم. وبيعملوا ده بقى من ايفنتس، توظيف، من حاجات كتيره جدا. حلو قوي. خطيره الشركه. خطيره فعلا. وفعلا الشركه كمان بتشتغل على مبادرات. يعني الحكومه بترست جدا في كري 180 وايجيبت كري سامت وفريلانس يورد، فبتبدا تستخدم الشركات دي ان هي توصل للشباب. تحفه جدا. فخطيره. انا طول عمري انا اشتغلت فريلانسنج اشتغلت فول تايم اتخرجت. وبعديها بقيت معاهم بارت تايم وبقيت بفريلانس. بعدين سبتهم بعد 4 سنين من التخرج. يعني ده كان في 2019 قبل كورونا، بس ساعتها ما كنتش عارف ان في كورونا. ففي 2019 سبتهم وبدات اشتغل فريلانس. قعدت فريلانس لغايه 20 انا اشتغلت فريلانس يورد امتى؟ بقالي سنه ونص. 2022. فبدات قعدت من 2019 لغايه 2022 بأين ماني اوت اوف فريلانسنج. بس فريلانسنج هو اللي بيصرف عليا. بعدين فانا قصتي ما فيهاش اي نوع من انواع مهارات الاداره. صح. انا لحد دلوقتي اخري بدير نفسي وبدير بالعافيه. بالعافيه. ماشي. فلقيت اكمل بيتصل بيا، لبنى بقول لك احنا عايزين مانجنج دايركتور للفريلانس يورد. قلت له اكمل انا اصلا عمري ما درست مانجمنت وانا عمري ما درت شركه. I'm not your person. اي تعالي بس نقعد نتكلم. he is very smart ما شاء الله. ليه بقى؟ قعد معايا قال لي what's in it for you. انت عايزه ايه من يعني عايزه ايه؟ عايزه ليه اصلا انت interested؟ قلت له انا هدفي في الحياه ان انا empower freelancers in Egypt. انا عايزه اي فريلانسر في مصر يبقى ليه ظهر. فانا عارفه انا هستخدم الاسيتس دي ازاي. ليه بقى؟ لان انا عشت البين بتاع التارجت اودينس. انا قعدت 8 سنين عايشه البين ده. فانا فاهمه قوي الفريلانسرز مستنيين ايه، محتاجين ايه كمان. وحتى ساعتها فتحت الاكونت بتاعهم على فريلانس يورد. قلت له البوست حلوه قوي بس ما بتكلمناش. I can't relate. فاهمه قصدي؟ مش شبهي. اكزاكتلي. يعني مثلا كان في بوست قديم قوي نازل انه الفريلانسر بيروح يشتغل على البحر. قلت له مش منطقي. ده بالنسبه لي بوست مستفز جدا. عشان انا لو فريلانسر حقيقي هبقى عارف ان الشغل على البحر، انا جنبي رمله مفيش فيشه احط فيها اللابتوب بتاعي، مش عارف اركز لان انا اصلا دلوقتي متضايق ان انا مش عارف اريلاكس، وعايز اقعد في مكان اعرف اركز فيه عشان بعد كده لما اروح اقعد على البحر اعرف افصل. ف you don't know الاكتشوال بين اللي عندنا كفريلانسرز. قال لي طيب بصي انا هحط لك تارجتس. قال لي I believe in you
وانا عايزك تبقي فيس اوف ذا براند. حلو قوي. قلت له بس انا مش عايزه بس ابقى ذا فيس اوف ذا براند، انا عايزه ابقى ذا فيس اوف ذا براند بلس ان انا فعلا استغل شركتك اني اساعد الفريلانسرز. حلو قوي. قال لي از لونج از ان انت بتدخلي لي التارجتس اللي انا عايزها اوكي. ماشي. قال لي انا هقول لك التارجتس وحطي لي بزنس بلان. قلت له ما بعرفش. بحطش بزنس بلان، بس انا هقول لك انا هعمل ايه. اوكي. قلت له بقول لك ايه، تعالى نجرب مع بعض 3 شهور. حلو. قال لي ماشي وما اعرفش ايه، وانا لغايه دلوقتي مش عارفه هو ليه قال ماشي بجد حقيقي يعني. أوكي، يعني عشان- انا لو قاعده في انترفيو واحد بيقول لي انا مش فاهم انا أنت هستغلك ومش بعرف اعمل اي حاجه من اللي انت عايزها. هي فيري سمارت. ليه بقى؟ هو في الماركت من زمان وفاهم انه ما حدش هيعرف بجد يطلع فلوس من حاجه غير اللي فاهم البين بتاع التارجت اودينس. صح. انت فلوسك بتيجي منين؟ فلوسي كبزنس بتيجي من التارجت اودينس. صح. لو انا مش فاهم التارجت اودينس دول بيعدوا بايه عمري ما هعرف ابيع لهم. طبعا طبعا فور شور. بس وفعلا مسكت الشركه اول 3 شهور، طبعا كنت بغرق في شبر ميه ومش فاهمه حاجه، بس انا بادرها من الفريلانسنج. اوكي. مش احنا قلنا الفريلانسنج هو بزنس مم. وانتي مديره البيزنس ده؟ انا بقيت نفس المانجمنت سكيلز بتاعتي اللي في الفريلانسنج بحطها في الشركه. برافو. طبعا في فروقات وفي اختلافات. طبعا. ايه فروقات واختلافات دي؟ في تشابهات وفي اختلافات. فانا بدات واحده واحده اتعلم، وكنت بتعلم منه بقى دايما ابص هو بيعمل ايه في بيعمل إيه؟ الميتنج، بيقول ايه، بيبوزيشن الشركه ازاي، الحاجات دي كلها. طبعا كنا بنتخانق كتير جدا في الاول، يعني احنا بقى لنا سنه ونص بنشتغل مع بعض. اول سنه دي كانت ضرب نار، طول الوقت احنا مختلفين. أوكي. طول الوقت عندنا different objectives، بس هو كان فاهم قوي ايه الحاجات اللي بتموتيفيت مي. انا بقى في الحاله دي موظفه، ماشي انا مديره الشركه بس ستيل ما انا موظفه. صح. فعارف ايه اللي بيخليني اجيت موتيفيتد اني اتحرك، فلما جيت موتيفيتد هعمله التارجت اللي هو عايزه. اوكي. هو بقى كان دايما يستفزني، هو كان بيقعد معايا كل كوارتر يدبل التارجت ويعلي التارجت، واقول له مش هعرف اجيبه، يقول لي هتعرفي تجيبيه. فانا قعدت سنه كامله انا بس بتحداني اجيب التارجت، والحمد لله جبت التارجت. واحنا دلوقتي الحمد لله صلحته خلاص. لا احنا دلوقتي الحمد لله وكرنتلي اتشافنا من وزاره الاتصالات. واو. ووزاره الاتصالات كلمتنا اول السنه وقالت لنا انتوا اللي هتمسكوا تاهيل كواليفاينج اند هايرنج، تاهيل ما شاء وتوظيف الله. 30,000 فريلانسر على مدار 3 سنين في مبادره اسمها رواد مصر الرقميه. هتبقى شغاله ان شاء الله شهر 5. ما اعرفش البودكاست هينزل امتى. تحفه تحفه تحفه. فالحمد هنزلها لله. لك على طول عشان يعني بصي عشان تبقى اكسكلوسيف ما تقلقيش. الحمد لله. بس حلوه قوي ما شاء الله ما شاء الله. بس تجربه مختلفه. انا I'm loving it. تجربه I'm loving كلها كده. هقول لك ليه، لانه انا ستيل اكني فريلانسر. يعني انا بتعامل مع فريلانس يارد ان هي another freelance project او another freelance client. ليه بقى؟ برضو اكمل از فيري سمارت. هو قرا الشخصيه. هو عارف ان هو لو جه قال لي هتشتغلي 5 ايام من الاوفيس، هتيجي الساعه كذا وتمشي الساعه كذا، انا ممكن يحصل لي انهيار عصبي، مش هستحملي. هو قال لي انا ولا هكلمك اقول لك انت فين ولا بتعملي ايه، بس الشغل يبقى ماشي. وفعلا انا بقالي 1.5 سنة بشتغل معاه، ولا عمره اتصل بيا ولا باي حد من التيم قال له انت مش في مكان العمل الساعه 10 ليه. اوكي ملوش دعوه. انا بديك فلكسبيليتي، بس انت عندك كي بي ايز وتارجت. جبت الكي بي اي والتارجت بقى في يوم، في شهر، في سنه، انا مهم برفع عليك سماعه التليفون بترد عليا، انا التارجت بتاعي شغال، الشركه قائمه وبتعمل مايلستونز جديده كل شويه، بس خلاص. فيري سمارت. حلو قوي. فانا عايشه حياه الفريلانسر بس معايا تيم. تحفه. كنت مستغله الموضوع. كنت هسالك لسه ازاي بقى يعني بعد ما اتعودتي على الفريلانسنج قدرتي ترجعي تديري الشركه؟ فلا هي خلاص. بصي انا فعلا موضوع ان انا يعني انا كان تخوفاتي لما مسكت فريلانس يارد انه بقى يكلمني يقول لي انت ما جيتيش اوفيس ليه. هو بصي هو فعلا هو بيكلمني بزنس شغل. انا بكلمك في الشغل، يعني نفس سيستم الفريلانسنج بالظبط. انا عندي ديدلاينز، عندي شغل انا عارفاه، وخدي بالك بقى برضه من حاجه، it takes two to tango. فهو بيعمل كده وفي نفس الوقت اللي قدامه يتحمل المسؤوليه. كنت لسه بقى هقول لك في ناس لما بتديهم المسؤوليه دي هيروح ينام في بيتهم، عشان بس الناس اللي بتتفرج دلوقتي هيقعد يلعن بقى ويسيب في مديره. ايوه ماشي، ويقول ايه يا ريتني مديري زي محمد اكمل، ويا ريتني مديري بيعمل ما اعرفش ايه بالظبط. الفكره بقى مش في كده، الفكره انه انا قصاد الحاجات اللي هو بيعملها انا عندي من الامانه ان انا عارفه ان انا بقبض اخر الشهر مقابل 8 ساعات عمل يوميا. بالظبط. ما اشتغلتهمش النهارده هصحى يوم الجمعه اشتغلهم. يعني انا مثلا ما بشتغلش خميس، انا كل يوم خميس باخده اجازه. ماشي، وباجي يوم الجمعه الصبح ويوم السبت الصبح 4 ساعات هنا و4 ساعات هنا. اكمل ما يعرفش حاجه عن الموضوع ده، وهو ممكن يبقى هو بيتفرج، ده لو عنده وقت يتفرج اصلا ممكن يعرف بده من البودكاست، ما يعرفش المعلومه دي. ما حدش في الشركه يعرف المعلومه دي. بس انا بالنسبه لي من باب الامانه والمسؤوليه انا واخده مرتب عليه، صح؟ فخلاص انا بقيت الدن. انا هقعد اسبوع مش هشتغل، الاسبوع اللي بعده هشتغل صبح وبالليل.
عامله البالانس وعارفه انه في الاخر ده السيلف ديسيبلين آه. اللي بتتعلميه من الفريلانسنج. عشان كده بقول لك الفريلانسنج مش بس بيجيب فلوس، هو بيخليكي شخصيه تعرفي تدخلي فلوس لاي شركه تخشيها. بيربيكي طبعا حرفيا يعني عشان بس بالظبط. ابسطها. ده انا يا نهار أبيض، ده انا ما كانش بتهمني الجامعه وكنت بجد ما بحضرش في الفريلانسنج. ده انا ديسيبلين ما شقلبش خلي يومي. بالك اصل هو اسمك برافو عليكي. في الاول في يو ار الاخر. ريسكينج وذ يور نيم. برافو مش عليكي. مش بشركه ومش بحد، برافو ده عليكي. اسمي انا. حتى الفريلانس يارد، ما هو في الاول وبرده اكمل از فيري سمارت في ده، هو خلاني فيس اوف ذا براند. فشكرا. ما هو اسمك انا بالظبط، انا الشركه دي لو خيشت ف فين لبنى؟ فين؟ ما هو لبنى اللي خيشت الشركه، صح. فاهمه قصدي؟ فايز فيري فايتكس تو. سمارت الصراحه، وهي تحفه. وانتي صراحه يعني عامله شغل قمر في الفريلانس. عارفه انا اول حاجه احضرها، انا عاده يعني عشان انت عارفه انا فتحت بقى فمسحوله فما بقيتش عارفه احضر حاجات كتير. اول حاجه احضرها لكم ومش هتبقى اخر حاجه لاني حبيت الفايبس بعيدا بقى عن المعلومات والتيم اللي كان قائم على الايفنت ده والناس اللي واقفه والتنظيم والاورجنايزيشن اللي هو بتاع صلاح ابو المجد. اوكي ده كان اول ايفنت احضره. انا كنت انا على طول بحضر لصلاح. أوكي. بحب قوي اسمعه وبحب يعني بصي بحب العقليات الديفرنت. أوكي. يعني هو فيري ديفرنت Yes. عن اي حد. ده حقيقي. فده اللي خلاني بس انا عارفاكم من قبل، يعني انا عارفه أوكي. فريلانس ومتابعه البوستنج ومتابعه الفيديوز وكده. فلما حضرت قد ايه الناس they are a family. يعني بجد بجد شابوه. وي ار عامه. ما فيش حد بيشتغل عشان المرتب اكزاكتلي خالص. الناس بتشتغل عشان الاسم ده يكبر Yes. وعشان هم كلهم يكبروا مع بعض. التنظيم وكل حاجه، والايفنت كانت كبيره والعدد كان كبير، كان فيه اورجانيزيشن تحفه. غير بقى طبعا المعلومات طبعا اللي اتقالت وكده كان كله قيم. بصي احنا دايما بقول لاكمل وي ار لاكي بالولاد اللي بيشتغلوا معانا. احنا 3/4 على الشركه جين زي. وجين زي الشغل معاهم مش سهله خالص. بالذات لحد من التسعينات. بس ولكن very powerful. اكزاكتلي exactly. احلى حاجه. فبجد انت مش فاهمه. انا عايزه اقول لك انا بجد في كميه مواقف حصلت في الايفنت ده. انا في حد بيشتغل معايا في التيم ماشي فانا كنت بقى صاحي بقى تعبانه جدا بقى، واللي هو بقى متداس على وشي شهر ونص عشان نميك ات هابن في الايفنت. فالصبح لقيته كده ايه وشه واضح ان في مصيبه. قلت له فرغل هو في ايه؟ قال لي بصي هو في مشكله بس انا مش هقول لك عليها. قلت له انت اتصرفت؟ قال لي هتصرف. قلت له ماشي. عايزه اقول لك الايفنت بدا وخلص وانا لغايه دلوقتي ما اعرفش ايه المشكله. سبحان الله. they are Gen Z are very responsible او يمكن ده اللي انا بشوفه عشان انا بشتغل مع الشاطرين منهم. يعني احنا برضو عندنا selection criteria فماني اي جنريشن عموما او اي حاجه في حلو ولا وحش. exactly. اكيد بقى من الانترفيوز بتاعتك كنت بتختاري ناس مميزه. بجد Gen Z يا مي they are very creative, they are very active. صح. لو هم حبوا المكان هم اللي هيطلعوا افكار للمكان ده ويكبروه. بس ما تخنقهمش. ده حقيقي. هتيجي تخنق جين زي فريلانسرز بقى. يعني احنا لو بنتكلم بقى على جين زي، هو جين زي فريلانسرز. محدش فيهم يشتغل في شركات. دول مش هيروحوا يشتغلوا وتقول لي تعالى اعمل البصمه ما اعرفش فين واعمل ايه فكك مني. فانت ما تخنقهمش. وفي نفس الوقت بجد دي حاجه اتعلمتها من الاكزيكتيف كوتش بتاعتي اسمها ابتهال طه، بجد خطيره. علمتني حاجه، قالت لي انت دايما لازم تعملي حاجه مع كل الناس، بس انا شفت ان هي لازم تعمل مع جين زي بالذات حاجه اسمها سيتويشنال ليدرشيب. اوكي. لو انا فريلانسر عايزه اجيب فلوس من الفريلانسنج هحتاج اعين الجيل الاصغر مني اديله مرتبات بسيطه علشان يشتغل لي وبالتالي معظم الفلوس تخش لي انا. حلو. فانت محتاجه تبقي فاهمه شخصيه كل واحد وبيزد على الشخصيه تحط له الرول. يعني ايه؟ انا عندي في تيم في الشركه انا هحط لهم مواعيد عشان هم بيوبريت كده. هم لو عملت لهم بحر طحينه مش هيعرفوا مش هيركزوا، مش بيقولوا لك اشمعنى خالص. لان هم اللي بيبقوا عايزين يعملوا كده. يعني عندي تيم الاكاونتس هم عارفين عندنا مواعيد ثابته من الساعه كذا للساعه كذا، لانه طبيعه شغلهم غير تيم الماركتنج. صح. تيم الماركتنج بقى تعالي نزليه كل يوم من الساعه 9 لغايه الساعه 5 هيسيبوا الشركه. طول عمري بقول في اي شركه بروحها، انا قعدت فتره قبل ما افتح بشتغل ماركتنج مانجر في ايجنسيز. اوكي. كنت دايما على خلاف مع الاونر. هو عايز يحط لنا مواعيد وانا قلت له مش هطلع لك كرياتيفيتي الناس دي. وبعدين الايجنسيز بقى انت ممكن تلاقي عندك 40 60 اكونت. يعني ارقام خزعبليه. فلا يا جماعه محدش يقول لي حطي للتيم مواعيد، محدش يخصم لهم. صح. خلينا نتعامل بالكي بي ايز. ما خلي بالك بقى من حاجه، it takes powerful management. ومش powerful management اللي هو انت ضايقتني هخصم لك وانت عملت لي، لا smart management. انت عارفه هم كانوا بيزعلوا
يعني خافوا اني ازعل، كان ده العقاب، بس ازعل ايوه اقفل وشي. اه كانت العلاقه مختلفه. عشان كده كان حسيت ده في فريلانس يارد جدا يوم ما جيت الايفنت، لاني فاهماه عشته. ما هو بقول لك اللي هو انا واخد راحتي يا جماعه، هعرف اشتغل، بس هي مش سهله. مش سهله خالص. هي صعبه جدا جدا جدا. و it takes too much from you بقى، وانك تهندلي طبعاً. كل بيرسوناليتي، وانك تسمعي وخدي بالك انت اصلا بتحطي نفسك في ريسك، طبعا انه لو مفيش مواعيد فانت عندك شغل، الموظف ده ما صحيش، انت هتقومي تعملي الشغل. ما كنت بقى وهتلاقي نفسك احيانا بتقومي تعملي. طبعا فهي ليها مميزاتها وعيوبها، طبعا بس هي بيزد على الجنريشن اللي احنا بنشتغل معاه. وانا اصلا ايه الايفورت اللي انا اقدر اعمله. في شركات تانية تقول لك بقول لك ايه، مش عايز وجع دماغ، احنا عندنا سيستم امشي على السيستم. بالعكس في شركات تقول لك انا لو الموظف مش عارف يكمت للسيستم يبقى هو ما ينفعش يشتغل معايا. صح. فهي على حسب كل واحد بقى Exactly. والاحتياجات. بالظبط. نرجع بقى للبنى، خلاص فريلانس يا باشا. احكي لي عن الباور اوف بيرسونال براندنج معاكي في حته الفريلانسنج. بصي انا لولا البيرسونال براندنج كان زماني دلوقتي لسه عماله بتنطط ما بين بارت تايم جوبز وباخد فلوس على قدي وشكرا على كده. اوكي. والناس فاهمه ان البيرسونال براندنج يعني ان انا ابقى مشهور على النت. لا مشهور في مجالي لو سمحتوا. فعلى فكره انا عامه حتى لو انت مشهور فانت الشهره دي هتجيب لك فلوس عادي، بس هتبقى زي الجيجايه اللي قلنا عليها من الاول. صح. لكن ان انت تعمل بيرسونال براند دي يا جماعه لازم نخش نذاكر بيرسونال براندنج استراتيجي. دوروا على كورس، دي حاجه انا اصلا بدرسها بس بدرسها جوه الفريلانسنج. كورس بيرسونال براندنج استراتيجي. بيرسونال براندنج استراتيجي دي جواها ايه يا مي؟ انا ببيع ايه؟ واتس يونيك عندي مش موجوده عند الناس التانية. صح. طيب في حاجه اسمها حاجه عندي مش عند الناس التانية، محدش اخترع العجله، كلنا عندنا نفس الحاجات، بس كل واحد بيبرز انهي. فاهماني؟ وكل واحد ممكن تبقى انا وانتي عندنا نفس الحاجه، بس انا بعرضها بشكل وانتي بتعرضيها بشكل. برافو عليكي. فده بيمشي مع تارجت اودينس معينين، دول بيمشوا برافو مع عليكي. تارجت اودينس معينين. برافو عليكي. انا عايزه ادخل فلوس كام؟ ما هو برضو خدي بالك من حاجه في الفريلانسنج، في مشكله كبيره قوي ان الناس بتتعامل ازاي. انا همشيها بالسبوبه وبعدين يجي يقولوا ده لبنى ضحكت عليا وقالت لي فريلانسنج هيعيشني. فين الفاينانشال بلان بتاعتك؟ مفيش. انا دلوقتي انا كل 6 شهور بحط لي فاينانشال بلان، ماي تارجت ان انا اجيب فلوس اكس ال6 شهور دول. ما حدش يعمل كده طبعا. ده انا جالي فلوس النهارده عايزه اجيب لبس بقى. دي بقى اللي ده بقى اللي انا كنت بعمله اول ما بدات في الفريلانسنج مع صحابي. انا عشت اول 3 سنين في الفريلانسنج في فقر. ليه بقى؟ فجاه بيجي لك بالك فلوس ما كنتيش تحلمي ان هي تبقى معاكي، وبقى لك فتره معكيش في سحت بقى. تنزلي بقى تخرجي بقى خروجات ما كنتيش بتخرجيها، وتجيبي لبس من براندز ما كنتيش بتشتري منها، بعدين هوبا مفيش ولا الفلوس موجوده ولا الكلاينت موجود. ده بقى اللي حصل لي. انا قعدت اول في 2019 ده حصل. انا قلت لك في 2019 سبت البارت تايم جوب بتاعتي وسبت كل الكلاينتس اللي كانوا بيدوني دخل ثابت، وقلت انا هاخد تجربه الفريلانسنج حقيقيه عشان لما اجي اقول لفريلانسر اعمل كذا ابقى انا عشتها. صح. مش هبقى بتكلم في كلام على ورق. صح. فساعتها انا سبت البارت تايم باختياري، ولكن الكلاينت اللي كانت بتدخل لي دخل ثابت كل شهر ما سبتهاش باختياري. هي ساعتها قالت لي عايزاكي تشتغلي معايا فول تايم. قلت لها سوري انا ما بشتغلش فول تايم. قالت لي يبقى للاسف مش هينفع نكمل مع بعض. ففعلا ما كملناش مع بعض. فانا بقى هوبا كنت في صحراء، مفيش ولا عندي بارت تايم جوب تديني دخل اعيش بيه، ولا عندي الكلاينت اللي كانت بتدخل لي دخل ثابت، ولا عندي اصلا حد يعرف انا بعمل ايه. فقعدت اسال نفسي هو هجيبهم منين؟ فبدات كده اسال الناس اللي حواليا هو انتوا تفتكروا انا بشتغل ايه؟ انا ساعتها كنت بفريلانس في الكوبي رايتنج، بس انا البارت تايم جوب بتاعتي كانت تريننج. فالناس شايفه لبنى رايحه من التريننج راجعه من التريننج، فلبنى ايه؟ ترينر. فانا بشتغل ايه يا جماعه؟ ترينر. انا بقالي 3 سنين بشتغل كوبي رايتر. قعدت اسال كل الناس عارفين ان لبنى ترينر، ولما بقول لهم ان انا بشتغل كوبي رايتر يا اما بيقولوا لي يعني ايه، يا اما بيقولوا لي اول مره نعرف. ده في كام؟ في سنه 2019. طبعا دي كانت كارثه سودة. ساعتها انا كنت شغاله بريكومنديشنز. يعني انا قعدت من 2000 انا قعدت من 2016 ل 2019 شغاله وورد اوف ماوث. بس خلاص ات سام بوينت لما مش بتبوش الوورد اوف ماوث بالبيرسونال براندنج بتقف طبعا. فخلاص بقى الوورد اوف ماوث وقفت ومش عارفه اشغلها تاني ازاي. فرحت دخلت عندي على الفيسبوك، قعدت كده اتفرج على اصحابي اللي من المدرسه من الجامعه من ستودنت اكتيفيتي، لقيت ان 3/4 بيشتغلوا فين؟
في ديجيتال ماركتنج ايجنسيز. اوكي. رحت عامله بوست عندي على الفيسبوك، غيرت بقى كل حاجه عندي على الفيسبوك، يعني حطيت صوره بروفيشنال. انا كنت بحط صور سبونج بوب بقى وحاجات هبله كده، فكنت بحبها قوي والله. بس كان بالنسبه لي اللي هو يا جماعه صباح الفل، ده ماي بيرسونال سبيس. ايوه الدنيا سهله يا جماعه. واحط بقى صور بلالين وكوتس بقى كلنا كنا بنعمل كده. بيرسونال اكونت. قلبتيه بس ما كريتيش اكونت جديد I عشان didn't. الكوميونتي ليه الصغيره بقى؟ اللي موجوده. عشان مش احنا اتفقنا بيرسونال براندنج بتبوش النتورك اللي عندك، صح. فانا عايزه استغل النتورك دي. صح. فانا رحت حاطه بقى صوره كويسه، كتبت في البايو عندي ان انا بشتغل كوبي رايتر، فريلانس كوبي رايتر. حطيت لينك البايو بتاعتي والبورتفوليو بتاعي. حلو. والحاجات دي كلها عشان اثبت ان والله العظيم انا مش جديد، انا بقيت 3 سنين ما حدش يعرف عني، حدش سمع عني. رحت كاتبه بوست، ازيكم يا جماعه، انا عايزه اقول لكم ابديت عن الكارير بتاعي، انا بقالي 3 سنين بشتغل كوبي رايتر. في بقى مشكله، الناس تخش تكتب ايه؟ جماعه بشتغل كوبي رايتر وعايز شغل. بتكتب ايه؟ بتكتب في ايه؟ الناس عارفه انت مين، ما تعرفش انت بتعمل ايه. فكتبت بقى كوبي رايتر، انا شاطره في ان انا اكتب انجلش براندد كونتنت. فحددت اللغه، حددت نوع الكوبي. صح. اكزامبلز الحاجات اشتغلتها. كتبت انت تطلبني ليه؟ عشان عايز ويب سايت، عشان عايز كومباني بروفايل، عشان عايز بلوج، عشان عايز سوشيال ميديا استراتيجي. رحت كتبت 1 2 3 4 ودي سامبلز للشغل، بليز ريكومند مي. تحفه. انا صحيت تاني يوم ضرب نار. منشنز. منشنز، الناس كلها عماله تعمل لي منشن، ما جاليش كلاينت. مش مشكله، فضلت امنشن ذم باك. انت في مرحله الاول. برافو عليكي. هي دي بقى، برافو عليكي يا مي. ذس از ماركتنج. صح. هي بقى دي الفكره، انه لو انا مش فاهم ماركتنج مش هعرف اتحرك من مكاني. دي ازمه كبيره عندنا. احنا فاهمين ان الماركتنج ان انا احط الكوبايه دي وهقول سعرها واعمل عليها شويه بروباجندا واجيب انفلونسر يعمل لها كده هبيعها. مراحل وفي سيلز فانل وفي قصه، انا بحاول اعمل في سيلز فانل، في براند اويرنس، في اوبجكتيف للكامبين، في اوبجكتيف مختلف لكل كامبين. صح. فانا ساعتها قلت خلاص يبقى انا هدفي مش دلوقتي سيلز. انا بقى كنت دارسه اصلا ديجيتال ماركتنج دبلومه ففاهمه. ففهمت. قلت انا بعمل براند اويرنس. اوكي. طيب انا ازاي هشجع الناس دي تفضل فاكراني؟ بمنشن ذم باك. ما يعمل لي منشن في بوست شغل، بخش على الاكونت مي اشوف هي بتعمل ايه دلوقتي في حياتها واعمل لها منشن في الحاجه دي. حلو. المنشنز فضلت شغاله لغايه لما جالي 3 كلاينتس بعدها. تحفه. فبيرسونال براندنج، هل بقى انا هنا كان لازم اطلع بوشي واعمل فيديو؟ بيزد على 2019 بوست كان انف. الكلام ده ايوه صح. واحده واحده بقيت بعمل بيرسونال براندنج لنفسي على فيسبوك وسايبه انستجرام تماما. فعلا جالي كلاينتس بالهبل. ولينكد ان يا جماعه، لينكد ان بحر باور، يا نهار ابيض. باور. ونوعيه الكلاينت اللي فيه مختلفه تماما، وبتجيبي كلاينتس من بره مصر. صح. لا لينكد ان كنز. صح. كنز لا يقدر. سيبك بقى ولا فيسبوك ولا انستجرام، فريلانسنج كلاينتس اللي بجد معاهم فلوس حلوه من لينكد ان. فساعتها كنت شغاله لينكد ان وشغاله على فيسبوك والعجله مشيت. واشتغلت مع كلاينتس كبار جدا وجوه مصر وبره مصر والدنيا كانت لذيذه لغايه لما مسكت فريلانس يارد. مسكت فريلانس يارد عادي، اشتغلت فيها وبتاع، كنت بفريلانس برضه. لقيت لك ايه بقى يا مي؟ كل ما اروح اقدم على اوبورتيونيتي تريننج، انا بقى تريننج مخضرمه. انا يعني انا واخده تي او تي، واخده ديجيتال ماركتنج. انا بدي تريننجز من 2016 وخدت سلم التريننج من الصفر. انا بشتغل في التريننج من ايام ما كنت تريننج كوردينيتور. تريننج كوردينيتور ده مايل اللي هو ماشي بالورقه والقلم ورا الترينر وامسح له البورد واعلق الستيكر ويكتب التاسكات ويبعتها للناس. فانا حرفيا بقى بجد حرفيا قرايبه يومي فؤاد انا جبتها من تحت قوي. حرفيا اللي هو انا كنت من اول بقى بجري بالورقه والقلم لغايه لما مديرتي كانت دايما تعلمني احضري الميتنج ساكته، مش اسمع صوتك في الميتنج عشان تسمعي فتفهمي. صح. هي كانت حاطه لي شرط ان انا اترقى، ان انا اقعد سنه احضر ميتنجز من غير ما اتكلم. وانا كشخصيه متكلمه ما بعرفش، ده كان تعذيب. كنت ببقى حاسه ان انا تقول لي تتكلميش، عايز تتكلمي تقولي لي بعد ما كلاينت يمشي. اوكي. قعدت سنه اتفرج الشركات بتتكلم ازاي، بيعملوا تي ان ازاي، الترينر بيشرح نفسه ازاي. قعدت سنه اوبزرفيشن. فانا اتعلمت تريننج. انت شربتيها. برافو عليكي بجد يعني. بجد انا ثانكس. انا بجد مديرتي نيفين ورنا هم علموني حاجات لا تتخيليها. ما شاء الله. لا تتخيليها. انا قعدت سنه ممنوع اتكلم جوه التريننج روم. انا حضرت كميه تريننجز. انت الشركات تدفع وانا احضر. اقول لها يا جماعه انا تريننج كوردينيتور، انا بوزع عليكم الورق والبتاع. حضرتي فانا نوليدج كمان. اكزاكتلي. فانا من ناحيه دراسه فدرسه، من ناحيه اوبزرفيشن وشالوينج للترينرز شفت، من ناحيه نتورك مع ترينرز بجد تقال دن، من ناحيه تجربه عمليه من ارض الواقع دن. تحفه. اجي اقدم يا مي على تريننج، ده كان بعد بقى ما كورونا كده هديت. اجي اقدم على تريننج اوبورتيونيتي ما تقبلش.
والاقي مين اللي بيتقبلوا؟ لسه طالعين جداد اللي عندهم الجداد اللي personal بيتكلموا على الفريلانسنج وعندهم انستجرام اكونت عليه فولورز بالهبل. موضوع الفولورز ده بيضايقني قوي. انا كنت زيك في الاول، يعني بجد بيضيع حق ناس كتير قوي. ده بقول لك انا بس دلوقتي يعني السنه دي بالذات واخر 2023 بقت الشركات عندها الوعي انه مش عدد exactly. followers. بس خلي بالك من حاجه، اي شركه عشان تكيد بابليك تريننج محتاجه ايه؟ محتاجه ان الترينر يبقى عنده فولو بيز، تعالي نسميها بمسمياتها الحقيقيه مش فولورز. لبنى هتروح follow هنا base. كل الناس رايحه تحضر لها. اكزاكتلي. فانا كنت قبل ما امسك فريلانس يارد كنت بسب والعن بقى، واللي هو انا يعني لازم اطلع بوشي واقول لكم يا جماعه صباح الخير علشان تيجوا تاخدوا معايا تريننجز. كنت حاسه بظلم فظيع. بعدين لما دخلت فريلانسنج لما دخلت فريلانس يارد شفت الجانب الاخر للعمله اللي هو ايه بقى؟ طب ما انا عايزه اكيد بابليك تريننج والترينر ما عندوش اكونت على انستجرام اصلا، هعرفه منين؟ واحنا بنبيع من على انستجرام. طب ما هو ما عندوش فولو بيز، مين هيشتري؟ ده بابليك كورس، فمش هينفع. فبدات اقول ما بدل ما انت عماله تصيحي وعماله تقولي اشتغلي ماما، الناس اللي بتجيب فلوس من الفولورز ايه المشكله يعني؟ ايه المشكله والله؟ ما هو في الاول وفي الاخر عشان يجيب ما خد بالك من حاجه، فولور عن فولور ما يفرق طبعا. انا ممكن يبقى عندي 1,000,000 فولور بس ولا واحد منهم عنده قوه شرائيه، صح. بس انا ممكن يبقى عندي 10 فولورز بس 10 بس 9 من ال10 مش عندهم قوه شرائيه ان هم يشتروا البرودكت اللي ما ينزلوه دلوقتي. فهي دي الفكره مش في ارقام. على فكره الارقام سهل جدا. انت عارفه الارقام اطلعي كل يوم نزلي ريل واطلعي كل يوم نزلي ستوري هتجيبي الارقام، صح. جبتيهم صح. بس انت بتجيبي مين؟ هي دي الفكره. فبدات اتعلم ان انا لا اي نيد ان انا اعمل بيرسونال براندنج على انستجرام بالشكل اللي يناسبني. فساعتها بقى عملت تشويس مختلف عن التشويس بتاع فيسبوك. فيسبوك انا قلبت البيرسونال بابليك، على انستجرام عملت اكونتس، اكونت بيرسونال ويا جماعه ما حدش يدور عليه عشان بجد بلاقي كميه فولورز. طب ما الاكونت اللي هناك اروحوا هناك. ده بقى البيرسونال عليه صوري، صور صحابي، صور جوزي، صور معرفش ايه، والاكونت التاني بابليك. الاكونت البابليك تحس انك عارفه لبنى بس اكشولي انت ما تعرفيش حاجه عن لبنى طبعا، لانه في بقى ماركتنج تكنيكس. ما هو الدنيا يا جماعه فلوس يعني ماركتنج. يا الله ابوك يسقف لك بجد يا جماعه الناس مش فاهمه كده. احنا شفتها مع كلاينتس والله العظيم يا مي، شفتها بعيني في فريلانس يارد. الماركتنج ظبط، الشركه راحت في حته تانية، دخلنا فلوس لا نتخيلها، خدنا مبادرات ما كانتش هترسى علينا، دخلنا اماكن ودلوقتي بنأسس في كذا بلد. لا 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 انت مش فاهمه كل ده باور اوف ماركتنج. صح. ماركتنج يعني فلوس. ماركتنج ده بقى يندرج تحتيه بيرسونال براندنج، سوشيال ميديا، انفلونس ماركتنج، استراتيجي. اتس ا سيركل. اكزاكتلي. مش اعمل حته واسيب حته. اكزاكتلي. وخدي بالك بقى من حاجه، انت عارفه في فريلانس يارد الماركتنج بدا يجيب مفعوله امتى؟ بعد 6 شهور. هسقف لك بقى طول الحلقه ولا ايه؟ ايوه بس انا كنت بشتغل في ماركتنج ايجنسيز، الكلاينت يجي يقول لنا انا عايز الشهر الجاي يبقى مكيت معرفش، مش هتحصل. لا الموضوع مش هتحصل. او مثلا الكلاينت يجي يقول لك في البريفنج بقى انا احسن منتج باقل سعر. انت ضربت الماركتنج وضربت البراندنج وضربت شركتك اصلا. مش ما بقاش حد دلوقتي يعني فكره السعر، ما بقتش الناس تروح سعر في التسويق بالذات. مفيش حاجه اسمها كده. زمان كان في مش اجري كانت الناس بتروح اوفر وسعر، بس النهارده انت بتتعرضي لكام مسج تسويقيه يوميا؟ صح. مليون واحده. فانت كلهم بيقولوا لك سعر، انت لازم تبقي في فيري ديفرنت. ليه هروح اشتري؟ لسه كنت عامله فيديو ما اعرفش شفتيها، بقول لهم هي الناس بتشتري، كنت في كورس اوريدي سيشن اونلاين، فالبنت بتقول لي احنا طبقنا الحاجات اللي حضرتك قلتي عليها وفرقت معانا ومش عارفه ايه، فبنوضح الكلام. فبقول لها انه انت بتشتري هدوم عشان انت محتاجه هدوم، ما عندكيش هدوم في الدولاب لا خالص. صح. بس انت اتباعلك ان رمضان ما ينفعش من غير كفتان. برافو عليكي. ان الدرس بتاع الصيف اكزاكتلي حسستك انه عارفه الفير اوف ميسنج اوت، اللي هو انا همس حاجه لو ما لبستش الحاجات دي. انت تبيعي احساس، فيلينجز، عاطفه، فيلينج. ايا بقى كان البراند ده في فيلينج ولا لا، في الاول وفي الاخر اي حاجه ابستراكت ينفع تحول لفيلينج. صح. اصلا تعريف الكونتنت ماركتنج، يعني لما باجي اشرح للناس كورس كوبي رايتنج اقول لهم يا جماعه كونتنت يعني ان انت تحول حاجه ستاتيك لحاجه فيها روح. الكوبايه دي انا ممكن ابيعها لك دلوقتي ب1,000,000 جنيه واجيب فلوس بالهبل، بس البودكاست اهو بس انا لازم اشوف التريجرز اللي عندك، والتريجرز دي احطها هنا انتو فيلينجز وابيع لك الفيل بتاع الكوبايه. هقول لك مثلا على حاجه، الناس ليه مثلا بتروح تشتري المايو بتاع هاديه غالب؟
ليه بيروحوا يشتروا الهودي بتاع مافنز بتاع دينا داش؟ ليه بيروحوا لياسر وآية يشتروا البنطلون وهو اصلا غالي؟ صح. ما هو ده بنطلون جينز وده سويت شيرت وده مايو. وده مايو. لو احنا بقى مايو شرعي ان الناس كانت زعلانه اكزاكتلي لو هنسمي المسميات باسمها. صح. هادية غالب بنت ستوري بيهايند هير براند لمدة سنين، واديتك فيلينج انه لما تلبسي القطعة دي انت هتشوفي نفسك في طبقة عالية. صح. فانت اصلا ماشية بتتعاملي مشترية مايو ب 7000 انا جنيه. لابسه هاديه غالب انا عايشة عيشة هادية غالب. صح. صح. This is the feeling. وهادية بتلبسه وبتصور بيه وتطلع بيه ستوريز. صح. وعلى فكرة هادية من اشطر الناس اللي نتعلم منها اندايركت هي ماركتنج. فظيعه. هادية تبقى بتصور لك بول بارتي بس هي لابسه المايو، ما قالتلكيش قومي اشتريه خالص، بس وانت لابسه القطعه دي هتقولي ايه؟ انا عايشه عيشه هاديه غالب. صح. نفس الكلام دينا داش كانت فكرتها ايه؟ هي اول ما عملت البراند بتاعها بتاع مافن قالت بصوا يا جماعه يو ار ماي مافنز. صح. انتوا صحابي. مين مش عايز يبقى صاحب دينا داش بالذات في السن الصغير؟ بالظبط، الزي جنريشن كلهم عايزين. فبالتالي انا لما بلبس ده ببقى عارف ان انا لو قابلت انا ومي قابلنا في مول واحنا لابسين المافنز احنا من نفس الشله. صح. فدينا داش تقعد 24 ساعه تصور لك ايه؟ الشله بتاعتها واصحابهم وسفرياتهم وخروجتهم وبعدين هم لابسين المافن. صح. وفي كمان في الايجنسي بتاعتها تجيبهم هم بيشتغلوا لابسين اللبس وكده. فيو فيل لايك انك وان اوف ذا جانج. صح. هو ده اللي بيجيب فلوس. فيلينج. بس ما يجيبش فلوس في يوم وليله عشان بس الناس فاكره انه يعني انت بتقولي دي داش قعدت كام سنه بتبني الفكره. طبعا هاديه كام سنه بتوصل بس للناس فكره انه حياه هاديه غير اكزاكتلي. فالموضوع مش بيجي في يوم وليله يا جماعه. اتس براندنج وبراندنج استراتيجي وبراند اويرنس. لو انا مشكله الشركات او مشكله الكلاينتس وانا مش بلومهم على فكره، انا دلوقتي بدير شركه وحاسه بيهم والله العظيم. فكره انه انت ما تيجي تمسكي لي فريلانسر تقولي لي ادفعي لي 3 شهور اعمل لك براند اويرنس، انا بالنسبه لي ال3 شهور دول مش مترجمين في التارجت مش هدفعهم. هعمل This is why اصلا احنا بجد كان الحل الوحيد ان احنا نعمل ان هاوس تيم. ده كان الحل الوحيد. هي بقى دي الفكره انه مش كل الكلاينتس. انا دلوقتي انا باك جراوند ماركتنج فانا عارفه ارن الان هاوس تيم. لكن انا دلوقتي لو انا صاحب شركه وما عنديش باك جراوند ماركتنج لازم اروح للايجنسي. فكره بقى ان انا مش مستحمل ادفع فلوس ال3 شهور ولا ال6 شهور بتاع البراند اويرنس هتودي الشركه بتاعتي في داهيه. عملت بالشركه ليه؟ بالظبط هفضل زي ما هي بقى ده بقى نرجع تاني بقى وانت بتعمل البيزنس exactly. انت بتعمل حساب الكراسي والمكان صح والمرتبات وكده. بس بتقول الماركتنج 5000 جنيه في الشهر بقى نعمل بيهم ماركتنج ما تعملش حسابها اصلا ولما بتحصل مشكله اول كات كوست بتعمله ماركتنج وتريننج اللي هم اصلا اللي بيقوموا الشركه. بس محدش قدر يفهم احنا دلوقتي في عصر الماركتنج. طبعا لازم نعمل ماركتنج. انا عندي تبيع مقر الشركه وتدفع فلوس ماركتنج هتروح تشتري مقر احلى منه. ده حقيقي بس الصبر بس عايزين نقول للناس الاستراتيجي يعني ميني استراتيجي كده للبيرسونال براندنج ابلايد او انت عملتي ايه. اوكي خلاص كاستراتيجي بسيطه لانه خلي بالك في ناس مش عارفه خالص. اوكي عايزين نسهل عليهم الموضوع شويه. طيب انا هقول لك 3 واجبات هنعملهم بالترتيب. حلو. اول واجب ان انا اذاكر نفسي. حلو. انا براند باسيتس. فانا دلوقتي محتاج اعرف انا عندي ايه الكلاينت بيدور عليه. حلو. واخرج نفسي بره فكره ما انا عندي زي عند كل الناس. ما كلنا عندنا زي عند كل الناس، بس مثلا ممكن ابقى انا شاطر قوي في البريفنج. فانا عارف ان انا هعرف اعمل شغل اكاونت مانجمنت وانا فريلانسر. فلازم ابقى فاهم نفسي. طب انا مش فاهم نفسي هروح اعمل سيشن مع اي حد بيعمل كارير جايدنس. اعمل سيرش كده على انستجرام او فيسبوك بكلمه كارير جايدنس هتلاقي كوتشز كتير قوي طلعوا لك. احجز مع حد منهم قول لهم انا عايز ان انا اعرف ايه هي اليونيك سيلينج بروبوزيشن بتاعتي. شخصيتي عباره عن ايه الاسيتس اللي بتميزني وايه الحاجات اللي ابعد عنها. ادي اول واجب. حلو. ماشي. طيب الناس بقى هنا تقول لك بس خلاص انا عارف انا بعمل ايه. ماشي. فتروح تعمل الاستراتيجي تبقى زيك زي اي حد تاني. صح. ماشي. فانفست ان يور سيلف عشان تعرف تطلع الحاجات دي. صح. خلصت ده خش على الحاجه الثانيه. ماشي. اذاكر التارجت اودينس. التارجت اودينس عايز ايه؟ ومش بقى ما اذاكر التارجت اودينس اللي هو والله الناس عايزه تلبس لبس غالي لوكال براند فانا هعمل لوكال براند غاليه. الافريج ايدج من كذا لكذا الانترست كذا. ده اسمها سيجمنتيشن. This is not buyer persona. صح. buyer persona يعني ان انا اذاكر the feeling the pain المحركات التريجرز. الناس دي بتقوم تشتري الحاجه دي
علشان تساتسفاي، يا اما هتقفل بين صح. يا اما هتاخد فيلينج. صح. يو نيد تو ديج ديب. اوكي. اسهل طريقه تعمل بيها كده فوكس جروبس. اوكي. تنزل تقعد مع التارجت اودينس فيس تو فيس وترغي معاهم وتهاف ا ديب كونفرزيشن. ده اللي هيطلعك تحفه. خلصت ده. على فكره الحاجات دي بتاخد شهور، عشان اه بس لو حد بيكتب ورايا بيقول الان دلوقتي ويقعد ايه يوم الجمعه الجاي يقول لبنى ضحكت عليه. نعمل الثلاث خطوات يوم الجمعه في الويك اند. لا حضرتك ده ايه ده بروسيس يعني عايشه معاك حياتك. صح. ماشي. ذاكرت نفسي، ذاكرت التارجت اودينس، هنتقابل فين بقى؟ اوكي. احنا الاثنين هنتقابل فين؟ دايما الناس تقول لك انا هبقى انفلونسر على تيك توك. طب ما هو لو كلاينت بتاعك مش قاعد على تيك توك خلاص ما يبقى انت فين؟ انت هناك بتعمل ايه؟ البلاتفورم اللي اكزاكتلي. انا ممكن الكلاينت بتاعي يبقى قاعد على لينكد ان، ممكن يبقى الكلاينت بتاعي قاعد على الاونلاين اصلا بلاتفورمز بتاعت الفريلانسنج مش موجوده على السوشيال ميديا. صح. ممكن ابقى بعرف اجيبه بنيوزلترز على الايميل. خرج نفسك بره القوقعه بتاعت انا عايزه ابقى انفلونسر على السوشيال ميديا. تنصحي اي حد داخل مجال الفريلانسنج يدرس ماركتنج حتى لو مش هيعمل فريلانسنج؟ طبعا. هو اصلا انت لو بصي، انت لو داخل فريلانسنج انت هتدرس حاجتين، اللي هو بسم الله الرحمن الرحيم كده هتاخد كورس ماركتنج، كورس كاستمر سيرفيس. اوكي. بس هل في كورسات تانية هتاخدها؟ طبعا. بس انت من غير ماركتنج وكاستمر سيرفيس ولا هتعرف تجيب الكلاينت ولا هتعرف تهندله لما تجيبه. اوكي. بس طب هل انت في البروجرام اللي بتعمليه اللي هو التريننج انت بتدربي اوريدي فريلانس بيكون فيه الكلام ده؟ يعني هل ده هيكون اقصر طريق ليهم ولا انا لازم باخدهم فروم اي تو زي؟ انا عامله كورس اسمه هاو تو بي ا فريلانسر فول جايد، 11 ساعه وبيزيد موديولز كل شويه. حلو. فكرته ايه؟ فكرته ان انا حاطه خلاصه غلطاتي وان انا عملت نفسي فار تجارب ال8 سنين اللي فاتوا. خدي بالك من حاجه ان انا معايا الوجهين للعمله. انا معايا الكلاينت، يعني انا دلوقتي بشتغل ريكروتر فانا بجيب فريلانسرز للكلاينتس، فانا فاهمه الكلاينت عايز ايه. وفي نفس الوقت عندي الوجه الاخر ان انا فريلانسر، فانا فاهمه معاناه الفريلانسر. فاكتشفت مفيش حد وحش، مفيش حد شرير، هو بس كل واحد من البرسبكتيف بتاعته عنده نيدز معينه. برافو عليكي. فانا في الكورس بقرب الوجهات النظر، بفهم الفريلانسرز يعني ايه فريلانسنج بجد. فانا واخداهم من اول عايز تبقى ايه لما تكبر، يعني بجد في موديول كده اسمه عايزه ابقى ايه لما اكبر. والله العظيم في موديول جوه الكورس اسمه كده عايزه ابقى ايه لما اكبر. بس الكورس ده فاني كمان. فاهمه. واخدين بقى من اول عايز تبقى ايه لما تكبر لغايه لما الاقي العميل فين. طب اعمل، احنا اصلا في كورس بيرسونال براندنج استراتيجي جوه. انا عايزه اقول لك الفول جايد ده هو ماركتنج كورس، كاستمر سيرفيس كورس، فاينانشال بلاننج كورس، جواه انجلش علشان تهانت انترناشونال كلاينتس. انت ده هو فول جايد. انا ما بقولش فول جايد ده وخلاص، هو بجد جوه ان انا معلماك كل الديبارتمنتس اللي هتقوم بيها الفريلانسنج. وعايزه اقول لك بجد هبقى اوريكي كميه الفيدباكس اللي بتجيلي بعد الكورس، ان الناس بتقول لي انا اشتغلت، انا جبت كلاينت بعد الكورس. مش عشان انا تنين مجنح، لا بس عشان انا الحقيقه اللي بتحصل. اكزاكتلي انت مغمي عينك بديستراكشنز بالهبل. انا بس شلت الغمامه اللي على عينك دي وخليتك تمشي في الطريق الصح، which is طريق مش صعب. يعني انا حتى كنت بقول لهم بتعمل الاساينمنتس اللي انا برضه عامله لهم اساينمنتس وزي معذباهم. فانا عامله لك اساينمنتس جوه الكورس، عملت الاساينمنتس وصلت معايا الجيرني، باي ذا اند اوف ذا كورس هتطبقها هتجيب عميل. ما بتعملش الاساينمنتس او ما بتسمعش الكلام اللي بقوله كويس مش هتجيب العميل. هو ريكوردد. يس اتس ريكوردد، وهيلاقوه في اللينك على البايو عندي على انستجرام. يخشوا على انستجرام في البايو يدوسوا على اللينك هيلاقوه على طول. ودينا برضو لينك هنحطه في الديسكربشن عشان برضو الناس تستفيد. لانه بجد تحفه. يعني انت قافله كل حاجه خلاص، انا كده مش محتاجه اروح ادرس ماركتنج. روحوا لبنى يا جماعه. انا جوه بشرح لك بيرسونال براندنج، بشرح لك كاستمر سيرفيس، بشرح كل حاجه. وجوه الكورس بقول لك الحته دي لو عايز تستزيد منها روح احضر بقى كورس متخصص. اوكي. ليه بقى؟ في ناس شخصياتهم اصلا ماركتيرز بالفطره، صح. فهو بس عايز شويه جايد لاينز، وفي ناس مع الجايد لاينز دي انا مش هعرف، بس ساعتها انت لو عملت شويه سيلف ستادي من على جوجل هتكيك اوف عادي جدا. يعني هو بالنسبه لاي حد عايز يدخل المجال ده كفايه قوي في البدايه، كفايه جدا. طب ولو حد بيستراجل بقى، يعني هو دخل حلو قوي وبدا بقى ايه مش عارف يكمل، كلاينتس بيروحوا كلاينتس ييجوا، مفيش بقى. ده بالظبط ليه اي اكسبتد البوزيشن بتاعي في فريلانس يارد. انا خليت فريلانس يارد مخصوصه للميد كارير فريلانسرز اللي هو بدا وخلاص وتعك في النص. اوكي. بنعمل لهم حاجات فور فري اللي هو بودكاست التسويحه، اسم على مسمى، هو بيخاطب تسويحه الميد كارير فريلانسرز. كونتنت ببلاش، خش اتفرج عليه، بنتكلم على كل مشاكلك، واحنا اصلا بنعمل للناس اسك
في الستوريز نقول لهم ايه مشاكلك في الميد كارير وبنجاوب على المشاكل دي في البودكاست. ادي حاجه ببلاش. حلو قوي. لو انت عايز حاجه متخصصه بنعمل لهم كورسز. الاكونت اسمه فريلانس يارد بريميوم على انستجرام. بنعمل لهم كورسز متخصصه للميد كارير فريلانسرز. خطير. ف يعني انا متعهده الميد كارير. انا اصلا شايفه ان اللي بيبدا روح احضر الكورس وتعرف تبدا. اوكي. مش عايز تدفع فلوس، اعمل شويه سيلف ستادي بس تتعب فيها شويه وهتعرف تبدا. ويذاكر الخطوات اللي انت قلتي عليها في الاول بالظبط. بس الميد كارير بقى كورس اللي بتعمليه في فريلانس يارد بيوجهنا لايه؟ يعني بصي إيه ده انا بجيب ترينرز مختلفين على حسب النيد. يعني مثلا زي ما جبنا صلاح ابو المجد يتكلم على سيلز فور فريلانسرز. بصراحه الايفنت كانت يعني فيري انفورماتيف بجد يعني الفيدباكس اللي على الايفنت ده خطير واستنوا ان شاء الله نعمله اخر السنه تاني السنه دي تحفه ان شاء الله. بنعمل حاجات انه ازاي زي مثلا دلوقتي بيرسونال براندنج مع ماري. بنعمل كورس مع ماري نيكولا. هي اصلا من اشطر البنات في البيرسونال براندنج وبيرسونال براندنج الصح بقى. فهي بتيجي تعلم الميد كارير فريلانسرز تعمل بيرسونال براندنج ازاي وهكذا. مثلا وقت ما الدولار اتعوم عملنا فري سيشن بيرن اوت مع كوتش شاطره جدا اسمها شيماء. عملت سيشن بيرن اوت وكانت ساعتها من اوفرت فور فري عشان الفريلانسرز اللي لسه ما جابش دولارات ما يحبطش. اللي جاب دولارات بيتفرج وبيقول انا على وضعي. انا يا ريت اعوم يا سيدي ما عنديش مشكله. بس بقى اللي لسه ما لحقش وهكذا. فاحنا اصلا بنشتغل بحاجه اسمها سوشيال ليسننج. يعني ايه سوشيال ليسننج؟ بشوف الاودينس عايز ايه وبميك ات هابن. ماي استراتيجي از بيزد اون ذا فريلانسرز الميد كارير. اوكي بس تحفه. طيب حته الفريلانس دايما لما بنقولها او بنقول العمل الحر بيقول لك ايه اب وورك وخمسات هل ده الفريلانس؟ بصي عشان تجيب كلاينتس فريلانس عندك 3 طريقه منهم Upwork وفريلانسر.com وما يشابهه من ويب سايتس. ولكن دي طريقه من ضمن 3. انت عرفت تجيب منها كلاينتس. طبعا ليها تكنيكس وحاجات كتيره جدا برضو شرحها في الكورس. عرفت تجيب منها كلاينتس. دول حلاوتهم ان الكلاينتس بالدولار. بس عيوبها انك بتقعد وقت طويل قوي لغايه لما تعرف تجيبهم بجد. قد ايه مثلا؟ من 6 شهور لسنه. اوكي ده كتير جدا. ده لو انت محظوظ. كمان ده لو انت محظوظ. اوكي. ده الحقيقه المجرده كويس. يعني. لا كويس لانه فعلا الناس بتخش تكريت اكونتس وتبدا وتيأس خلاص. واصلا تلاقيه يأس وهو قدم مرتين. ما هو ده انت لازم تقعد كل يوم بالظبط فاهماني. ده طريقه من الطرق. ايه الطرق الثانيه؟ نتوركينج اللي هي شبكه علاقاتك. الطريقه الثالثه سوشيال ميديا. دول 3 طرق تجيب منهم كلاينتس. مفيش رابع. هم ال3 دول بس. وتريكومندي اكتر حاجه لينكد ان في موضوع الفريلانسنج ده؟ طبعا على حسب طبعا السيرفيس بتاعتك وعلى حسب تارجت اودينس. بس انا بشوف انه لينكد ان عليه 3/4 على التارجت اودينس ب3/4 السيرفيس اللي ممكن تتخيليه. ده حقيقي. ده حقيقي. طب هل البيرسونال براندنج بيختلف من لينكد ان لانستجرام؟ طبعا عشان بس في ناس فاكره ماركتنج تكنيكس بقى. فكره بقى ان انا اعمل بوستنج اجنده واروح اعملها هيها هنا وهنا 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 وهنا. انا بخسرهم. صح. انا هقوم بلاتفورم وهبقى الباقي. انت بتعملي بوستنج اجنده لكل بلاتفورم لوحده والكلاينت لازم يكونوا عارفين ده. ولازم يكونوا واعيين لده وجاهزين يدفعوا فلوس لكل ده. عشان كده بقول لك في البيرسونال براندنج استراتيجي او البراندنج استراتيجي ان جنرال تارجت اودينس قاعد فين. لكن بقى ان انا نفس البوست بنزله هنا وهنا وهنا ايه لازمتها؟ اي لازمه. بس هل انا ابدا بكل البلاتفورمز ولا اختار واحده اقومها عشان الموضوع ما يبقاش هادك في الاول؟ بصي على حسب الاستراتيجي. بس انا بشوف حاجه. انا بشوف اجابه كل الاسئله التارجت اودينس فين. مين فين عايزين ايه. ده اجابه كل الاسئله. مفيش اجابه صح ولا غلط. بس انا دلوقتي لو التارجت اودينس بتاعي متوزعين على كل البلاتفورمز ابدا على كل البلاتفورمز. انا مثلا اقول لك على حاجه. لما باجي ابيع البابليك كورسز بتاعت فريلانس يارد ما ببيعهاش على اي بلاتفورم غير انستجرام. مع ان احنا عندنا في كل البلاتفورمز اللي ممكن تتخيليها. بس ليه؟ عشان انا عارفه ان اكبر قوه شرائيه موجوده على انستجرام عندك. والتارجت اودينس بتاعي بيبقى على انستجرام اكتر فانا ببيع هناك. بس لو انا بقى بعمل اوت ريتش المبادره اكتر طلبه موجودين للمبادره موجودين فين؟ على فيسبوك. فما بجيبش سيره المبادره اصلا على انستجرام. بتكلم على فيسبوك. ما تقوليهاش اصلا. قولهاش يا اما اقولها كده ايه من باب ان هي موجوده في البورتفوليو. اللي هو هاي يا جماعه احنا عندنا مبادره. فاهمه حاجه كده في البورتفوليو لما حد يسكان يلاقي البورتفوليو بتاعي محطوط فيه. لكن بقى اوت ريتش من فيسبوك وهكذا. التارجت اودينس فين. حلو قوي الكلام ده. بما اننا في الفلوس بقى اول فلوس بقى خدتيها من فريلانس كانت شيء مضحك جدا. انا قلت لك ان انا كده من طبعا يا جماعه الفريلانسنج بيجيب فلوس من اول كلاينت. يعني اول كلاينت بيجيب لك فلوس بس حسب انت عايز فلوس قد ايه. فانا كنت عادي الشركه اللي انا كنت شغاله فيها
كنت بجيب الفلوس من الترينرز. أوكي. يعني اروح لكل ترينر اقول له انا هكتب لك البايو بتاعتك. كان بقى في 2015 بقى انك تكتب كلام. البايو ده كان حوار بقى. دلوقتي ايه يا باشا، دلوقتي ايه هكتب لك البايو صباح الفل ماما. فكنت بكتب، ولغايه دلوقتي على فكره في كلاينتس بيكلموني يقولوا لي اي مطلع لي البايو وحشه قوي. ما هو لازم حد كرييتيف برضه يعدل طبعا على طبعا. فساعتها كنت بجيب الكلاينتس من جوه الشركه، كنت طبعا مستاذنه صاحبه الشركه، يعني هي نفسها اصلا اللي كانت بتريكومند اللي هو نقعد في اي مثلا ميتنج تقول لهم على فكره لبنى بتشتغل كوبي رايتر، ممكن تكتب لك الماتيريال، حلو قوي. ممكن تكتب لك البرزنتيشن، ممكن تكتب لك معرفش ايه. فانا قعدت اول 3 سنين وانا شغاله من البارت تايم جوب بجيب كلاينتس منهم اوكي. وبلقط كلاينتس كده من بره وبتاع. بعدين في 2019 لما كان بقى ايه صحراء، صح. فساعتها بدات البيرسونال براندنج اللي حكيت لك عليه والاويرنس، وجالي ايه اول كلاينت جالي من على لينكد ان. اوكي. ماشي. الكلاينت ده كان عايزني اكتب له ويب سايت. اوكي. الويب سايت ده انا ما كنتش عارفه اسعره بكام، وساعتها ما كانش حواليا ناس اسالهم. فقعدت ارتجل بقى. فانا عملت حاجه بقى ساذجه جدا، قعدت اقول لبنى هو انت محتاجه فلوس قد ايه دلوقتي؟ ماشي. فقلت انا ساعتها ما كان في حاجه عايزه اشتريها وما كانش معايا فلوسها، وانا بجد راسي وقلبي اشتريها. فرحت حاسباها، حسبت فلوسها الارقام دي في 2016 بقى، قصدي في 2019. اوكي. ماشي. وحسبت فلوسها وما اعرفش ايه وبتاع، وساعتها ما اعرفش كانت ب 1800 فسعر 1500 حاجه كده. فرحت كلمت الكلاينت وقلت له انا هكتب لك الويب سايت، ما اعرفش كان ساعتها ب 900 جنيه و1500 جنيه، رقم عيب يعني بجد. يعني رقم عيب. وساعتها قلت ده في حد بجد، انا كنت بقول لنفسي كده في حد هيدفع على بيع كلام وكلام كده مكتوب مبلغ ده؟ مستحيل مستحيل. فقلت انا هبعت له وهو مش هيوافق. اول ما بعت له بجد بعد 5 دقايق بعت لي قال لي كونفيرمد طبعا. وراح قلت له طب لو سمحت انا باخد ديبوزيت. راح محول لي مبلغ كامل. ما حسيتيش باي حاجه؟ انا بقى ماشيه بقى ايه اتنطط لبابايا اقول له يا بابا، بص لي كده قال لي لبنى هو معنى ان الموضوع مشي بالسلاسه دي معناها ان انت طالبه رقم في الارض. قلت له لا على فكره، واتشنكت بقى عليه جدا بقى ولا لا انا بذلت مجهود على فكره عشان ايوه على فكره انا بجد. ودخلت بقى على الاونلاين بلاتفورمز وشفت بقى الناس تقبض كام وما اعرفش ايه وبتاع. قلت له لا طبعا يعني بعد ما خلصت التاسكايه اكتشفت انه كان اقل رقم المفروض اطلبه كان 6000 جنيه. طبعا ويب سايت في 2019 طبعا. وكان ساعتها ويب سايت مينيمم يعني ما كانش بقى في بقى لاندنج بيجز كتير. بس اول ما بعتي البيع كنت مبسوطه؟ ده انا اول ما حول لي الفلوس كنت حاسه ان انا من اغنياء القوم. كنت حاسه ان انا يا نهار ابيض، انا الحاجه اللي عايزه اشتريها معايا فلوسها وانزل اشتريها تحفه على طول. ايوه خلاص. وبعدين بقى فلوس بقى مش قبض يعني طبعا. فلوس بقى بقول لك ايه احلى احساس في الفريلانسنج انك مش مستنيه اخر الشهر. انا فلوس باشا انا قاعده طول السنه طول الشهر بيخش لك من هنا ومن هنا ومن هنا. بس طبعا بعد قد ايه انت بتتبسطي اول ما فلوس تخش، اول ما تقومي تعملي الشغل بقى بتبقي عايزه تعيطي. ما انت بقى بتعملي شغل 60 واحد وانت بتعملي كل الشغل لوحدك. ما طبعا. وده يودينا لحته حلوه قوي، بما انك بقى متجوزه وعندك بيت والكلام ده كله، ازاي الفريلانسر بما انه هو تقريبا انا بشوفها فول داي جوب مش فول تايم، فول داي جوب، ازاي تقدر تعملي بالانس ما بين اللايف يعني الطبيعيه بتاعتك حياتك وحياه ايا كان بقى سواء كنتي متجوزه ولا لا اي حد وما بين شغلك، ازاي اعمل تايم مانجمنت دي؟ انا شايفه انه قبل التايم مانجمنت في حاجه مهمه قوي، انه يور بارتنر لازم يكون فاهم طبيعه شغلك. اوكي this is priceless. ويور بارتنر هنا ما بتكلمش على جوزك او مراتك، او بتكلم حتى على اهلك في البيت. يعني انا قبل لما كنت اشتغل فريلانسنج قبل ما اهلي يفهموا انا بعمل ايه كان البيت مولع نار طبعا، خناقات، هم مش فاهمين 24 ساعه انا قاعده على اللابتوب ليه وما بكلمش حد، و24 ساعه بشتغل وبكلم ناس غريبه. خدي بالك برضو ان انا في الاول وفي الاخر بنت من عيله محافظه، فانتي 24 ساعه في ناس غريبه بيتصلوا بيكي. يعني ايه؟ وانا بقى من الزمن ومن التربيه بتاعت ما ترديش على رقم غريب. فاللي هو في ايه؟ فساعتها كنت بستراجل. لما قعدت معاهم فهمتهم واحده واحده انا بعمل ايه، لان دي مشكله عند بنات كتير جدا بالذات البنات اكتر من الولاد. لما بشوف انا بعمل ايه وبتاع بدأوا يقولوا لي طب بصي احنا قلقانين مثلا ان انت مثلا طول الوقت بتكلمي ناس غريبه او بتروحي شركات انت ما تعرفيش مين دول، انت حرفيا رايحه شقه اسمها شركه فانت بتعملي ايه؟ اقول لهم طيب بص عشان نطمن انا مثلا لما اكلم كلاينت هكلمه في الصالون بس انتوا ما تعملوش صوت عشان يطمنوا ان انت ماشيه. فواحده واحده لقوا انه الكلام بروفيشنال، لقوا ان تمام، فعادي بقيت بقفل على نفسي باب اوضتي واخلص شغلي. بالعكس ده هم بقى اللي بقوا مثلا يقولوا لي انت عندك ميتنج النهارده، طب احنا نازلين يا روحي عندك تريننج، طب احنا هنسيب لك الشقه من الساعه كذا للساعه كذا عشان عندك تريننج وهكذا. بس طبعا ما بتجيش بالسهل. طبعا نفس الكلام للناس اللي متجوزه.
جوزي لازم يكون فاهم طبيعه شغلي، لازم يكون مش انا بقى قاعده مره واحده برد على بني ادمين غراب وبنزل ميتنج وبروح معرفش فين واقول هو مش فاهم حريتي حاجة. في ايه. ونفس الكلام على فكره بالنسبه للراجل اللي بيشتغل فريلانسنج، ما هو مراتك لازم تبقى فاهمه طبيعه شغلك، اوكي. لازم تبقى فاهمه ان عادي انك هتنزل ميتنج الساعه 10 بالليل فريلانسنج. freelancing. فده نقطه مهمه قوي قبل اصلا التايم time مانجمنت. management. ماشي. في ناس بقى تقعد تقول لي انا حر لا جماعة، مفيش الكلام ده، انت مش عايش لوحدك في الدنيا. exactly as long as ان انت عايش وسط فاميلي دي بقى مامتي وبابايا اخواتي جوزي مراتي عيالي I need to respect this family. صح. بس الحاجه التانية بنيجي بقى عند التايم مانجمنت. انا مثلا التايم مانجمنت اللي كنت بعمله وانا في بيت اهلي مختلف عن اللي كنت بعمله وانا متجوزه، اكيد. لانه انا مثلا دلوقتي احنا عندنا روتين معين في البيت. اوكي. انا مثلا عندنا في البيت كان عندنا رول في البيت ما حدش بيرد على التليفون بعد الساعه 10. اوكي. بعد الساعه 10 ده الوقت بتاع ان ما حدش بيستقبل تليفونات، حتى تليفون البيت كان بيتقفل ساعتها. اوكي. ده كان سيستم، ودي رول انا لما كبرت احترمتها بطريقه. انا اصلا دلوقتي بقيت بقول للناس يا جماعه انا بعد الساعه 10 ما بردش على التليفون. مع ان هو قلت لي كده. ايوه انا اسفه يا مريم. انا اتخضيت قلت ليه. بجد رول مريحه جدا انك تعرفي تفصلي، ايوه صح. ما تبقيش سنترال. مع ان انا كنت ساعتها بريزست اهلي جدا واقول لهم لا وايه المشكله. ايوه عشان انت جديده في المهنه وعايزه تشتغلي وكده، بس لما بتحطي باوندريز الناس بتحترمك، الكلاينت بيحترم الباوندريز. طبعا لو انت ما طبقتيش الباوندريز، يعني لو انت رحتي قلتي الكلاينت ما بردش الساعه 10 اتصل بيكي الساعه 10 رديتي، هي فين الباوندريز اصلا؟ انت مسحتيها، انت اصلا مش محترماها، الكلاينت يحترمها ازاي؟ فتايم مانجمنت از بيزد على سيستم البيت اللي انت عايشه فيه. فبدل ما اقعد يا جماعه اقعد بقى اتزرزر واتنرفز واتعصب والبيت مش مساعدني، ما تعرف سيستم البيت وتشتغل بناء عليه. فانا بقيت مثلا عارفه انه اسرع وقت الواي فاي بيبقى في بيت مثلا اهلي كان بيبقى من الصبح لغايه الساعه 4، عشان ساعتها اخواتي في الجامعه، مامتي بتجيب الطلبات، بابايا في الشغل، ما اعرفش ايه، فالبيت فاضي. اوكي. فانا بحط كل الميتنجز بتاعتي وكل حاجه الصبح. 4 دي ولا هعرف اتكلم في التليفون، دوشه خلاص. بالظبط. انا مثلا لما اتجوزت بقيت مثلا عارفه ان انا مثلا جوزي بيصحى متاخر يوم الجمعه وانا بصحى بدري قوي، فتعملي كل الشغل اكزاكتلي. فانا عارفه مثلا ان انا عندي 4 ساعات يوم الجمعه في الفراغ. اوكي. مفيش وهكذا. فالتايم مانجمنت بيجي من فكره ان انا اتيلر ظروفي مع ظروف شغلي. لكن بقى هقعد بقى ريزيست وما اعرفش ايه، ولا معلش انا عايزه بقى في وقت التجمع العائلي ابقى بعمل ميتنج وبتاع، خلاص بقى. طب ده حلو، ده بالنسبه للميتينجز. بالنسبه بقى ان انا اعمل الاوبريشن بقى الشغل نفسه. طبعا انت عملتي شغل وهو نايم ماشي، بعدين عايزه تنفذي الشغل تعملي ايه وهو صاحي؟ بصي هنا بقى بيجي الاتفاقات. يعني مثلا طبعا انت عارفه ان الفريلانسنج ملوش مواعيد طبعا. فانا مثلا هقول لك مثلا اكزامبل. في مره مثلا انا جالي، هقول لك على جي اي زد كان ساعتها مطلوب مني ان انا اسلم مناقصه كامله في 3 ايام. اوكي. والمناقصه دي انا بعملها لوحدي. انا متعلمه شغل المناقصات من البارت تايم جوب بتاعتي. اوكي. ولكن شغل المناقصات ما اعرفش انت عارفه شغل المناقصات ولا لا، بس هو مهلك وبياخد وقت طويل جدا ومش انت مش فاهمه بقى. فاول ما قالوا لي كده رحت مع عمر اخدت رايه. قلت له عمر بقول لك ايه، انا عندي مناقصه لازم اقدم عليها وما اعرفش ايه وبتاع. اتناقشنا. طب الرولز، لا انا مش مناسب معايا مثلا، يعني هو مثلا عمر مش مناسب معاه خالص ان انا اسافر. فلا انا مش مناسب معاكي ان انت، طب خلاص ايه رايك الاونلاين، المحافظات اعملها اونلاين، طب ماشي مفيش مشكله وبتاع. وبدانا ايه نوصل بقى لكومن جراوند. ماشي اتنزل على حاجه وهو يتنزل على حاجه لغايه لما ايه خلاص اتفقنا. ماشي. طبعا ده هنا بقى بيجي فكره انه البنات او الرجاله يقول لك وانا مراتي مالها وانا جوزي ماله وانا اعمل اللي انا عايزاه، هتعيشوا في عذاب. تمام يعني عايشه. فساعتها قلت له بص انا بس عايزه ااهلك نفسيا ان انا ال3 ايام الجايه هبقى قاعده على اللابتوب ما بقومش. هبقى 24 ساعه قاعده على اللابتوب. فهو بدا يقول لي طب بصي خلاص انا لو كده هعمل مشاويري اللي بعد الشغل دلوقتي لغايه لما كذا كذا كذا. طبعا ساعات كنا بنتخانق او كتير قوي بنتخانق، بنشد في شعر بعض وانتي ما اعرفش ايه والبيت ما اعرفش ايه. الحياه مش وردي يعني. ما فيش حياه وردي يا جماعه. هو لو انتوا متخيلين ان الحياه من بره كده لذيذه وحلوه والله متفاهمين وبتاع، لا عادي. هو اي حياه وردي اعرف ان في جانب اخر مظلم، بس انا مش مضطره اطلعه على السوشيال ميديا. صح ده حقيقي. مش مضطره على السوشيال ميديا اطلع اقول معلش يا جماعه انا وجوزي مشدين في شعر بعض دلوقتي. صح اكيد لا يعني. فساعتها اللي هو خلاص 3 ايام دول، يوم استحمل، يومين استحمل، اليوم التالت اتضايق ان الاكل مش مستوي، طب بص خلاص انا هجيب لك اكل على حسابي من بره عشان اصالحك، ما اعرفش ايه، والدنيا بتمشي. بس از لونج از انه في تفاهم من البارتنر لطبيعه شغلك
وفي نفس الوقت انت مش يعني مقفلاها يعني برضه. اللي هو ايه، مش جو بقى لا معلش شغلي ومش هقوم اعمل الاكل. انا سترونج اندبندنت. يعني ايه رايك في المقوله دي؟ مؤلمه قوي والله العظيم بجد. يعني شيء، يعني بجد كنت لسه عامله شير لبوست كده كنت بقول فيه يا جماعه البنات مش عايزه تبقى سترونج اندبندنت خالص. البنات عايزه تدلع. والله انا ممكن اقفل دلوقتي واروح يعني انا كست عايزه اتدلع. بس هي الفكره في ايه؟ الفكره انه لما، ودي حاجه انا يعني شايفه ان كل البنات لازم تتعلمها، مش فكره احنا عندنا مس كونسبشن عن السترونج اندبندنت وومن. سترونج اندبندنت وومن يقول لك بقى اسحاقي الرجل، دوسي على الرجل ملوش لازمه. لا يا جماعه، الست ست والراجل راجل، ده ليه احترامه ودي ليها احترامها. بس الفكره في ايه؟ الفكره انه طول ما انت معاكي فلوسك، طول ما انت معاكي باب رزقك، طول ما انت معاكي كل الحاجات اللي تخليكي تشتري حريتك، انت هتعرفي تمنتين حياه زوجيه صحيحه. صح. بس لكن انت لو داخله بقى الحياه الزوجيه دي مستقويه، واللي هو بقى انا اللي سترونج وانا الراجل وانا اللي معرفش ايه، دي كارثه ثانيه. انا مش ريليشن شيب كوتش، مش عارفه اتكلم فيها. صح. بس الفكره في ايه؟ لازم يبقى معاكي فلوسك. حصلت كارثه في الزواج، كارثه في الجوازه، هتعملي ايه؟ صح. واحنا في زمن دلوقتي هتقعدي بقى في الجوازه عشان جوازه ما تنفعكيش ومش مناسبه بالنسبه لك، بس هتقعدي فيها عشان انا معيش فلوس اصرف على نفسي. صح. لكن لما انت معاكي فلوسك فانت موجوده. صح. برافو عليكي. من الاخر يعني عشان نريح الناس. لو قريتي هيستوري، احنا في ألسن كنا بندرس تاريخ الكالتشرز. فمن ضمن الحاجات اللذيذه قوي اللي درستها، مش فاكره كان سيلف ستادي ولا لا، مهم كونسبت سترونج اندبندنت وومن بدا ازاي. هو من قديم الازل الست في البيت والراجل بره بيشتغل بيجيب فلوس للبيت. بعدين بدات يحصل حاجتين. اول حاجه حصلت انه الراجل فجاه بيتوفى، او عائل الاسره فجاه بيتوفى، فجاه بيمرض. فهنا الست بتحتاج ان هي تقوم بالمسؤوليات بتاعه الراجل وبتاعه الست. صح. الحاجه الثانيه انه الراجل فجاه بيتحول، بيبقى عديم المسؤوليه، ما بيشتغلش، بيبوظ الجوازه. فهنا ساعتها الست علشان تشتري حريتها محتاجه يبقى معاها قوت يومها وقوت ولادها. عشان زمان كانت الست بتقعد في الجوازات عشان انا مش معيش فلوس ولا اروح شقه تانية ولا اصرف على اولادي. والاهل يقولوا ما عندناش طلاق، يا اما الاهل اصلا معهمش يصرفوا عليها هي واولادها. هم عشان كده كانوا بيقولوا ما عندناش طلاق. كل الاسر كانت بسيطه. بالظبط. فهنا بدات الستات واحده واحده تقول لك انا هعتمد على نفسي. بس طبعا للاسف كل حاجه بتروح لاكستريمز. صح. فجينا حقبه من الزمن الستات خدت حقها قوي، فبقت تدوس على الراجل بقى، اللي هو بص بقى انت ما تلزمنيش. فبدات تقل من احترام الراجل. صح. طب ما هو دي كارثه. طبعا دي طب ما هو ده ما بيقومش اسره. ما هو هنا بقى نرجع بقى اجيال جديده محترمه وناضجه. بالظبط. فانا شايفه ان احنا محتاجين نعمل بالانس ما بين انا ليدي، انا بنت، انا عارفه حقوقي وواجباتي. صح. وانا بقول لك الكلام ده ومش معناه ان انا 24 ساعه بطبقه، اكيد كتير قوي بخيش فيه. ما هو احنا طول ما احنا عايشين بس ده بالظبط ده الجول اللي انا رايحه له. تحفه. الجول اللي انا رايحه له ان انا ان انا اليرن ده. ساعات بعرف اعمله ساعات ما بعرفش اعمله. بس في نفس الوقت ده ما يمنعش ان انت يبقى عندك فلوسك. صح. يبقى عندك كيانك. حاجه كمان بقى مهمه قوي قوي لازم اتكلم عليها في سترونج اندبندنت وومن، هتربي ولادك ازاي في الزمن ده لو انت ما تعرضتيش للكسره بتاعت سوق العمل. يعني ايه؟ انا دلوقتي اتخرجت، طبعا في الاول وفي الاخر نو بريشر على اي حد، انا ولا بشجع الستات تشتغل ولا ما تشتغلش، انا بقول لك وجهه نظري. بس الزمن ده يعني لازم كله يعني بصي، حتى لو هتشتغل من البيت فريلانس فعلا تعمل التاسكايه اللي هي البسيطه. اكثر رهبه العالم الخارجي. لازم تشوف المجتمع، هنقل لولادي ثقافات، هيجوا لي هم ثقافات مختلفه من بره. دايما بشوف قدامي، انا مش عايزه برضو اعمم، بس ده اللي بشوفه حواليا. الام اللي at some point في حياتها اشتغلت، يعني انا مثلا والدتي قعدت تشتغل لغايه 30 سنه فخدت لها حبه حلوين، لما خلفتنا قعدت في البيت. بس انا لغايه دلوقتي عندي مشكله في حياتي، عندي مشكله في شغلي، عندي شخصيه صفرة بتنفسن عليا، حد بينصب عليا، بعرف اخد راي مامتي. صح. فاهمه الناس. لكن تخيلي لو مامتي اول ما خلصت خلاص جامعتها اتجوزت ما اشتغلتش، مش هتعرف تسندني في الحياه. ايوه، مش عارفه بره بيحصل ايه، مش هتبقى بالظبط. يا اما هتضطر تبذل مجهود كبير قوي عشان تثقف نفسها عشان تعرف ومش هتعرف. دي حاجه ما بتجيش بالقرايه، دي حاجه بتيجي انك تكوني جربتي تشوفي معادن الناس، جربتي تشوفي المشاكل في الشغل. ايوه، اللي بينزل السوق العمل مختلف، بيربي بيعمل شخصيه تانية. واحد بيطلع من الجامعه حاجه وبعد ما بيشتغل. فاكره انت قبل اي شغل أو قبل اول شغلانه اشتغلتيها كنتي قطه مغمضه مش بعرف اشتغل، فيميل لذيذه، والله مش بعرف اشتغل. أيوة. اصلا يعني ايه. انا اول مره بجد اول مره اشتغلت وحد زعق لي
عيطتي لا يعني؟ هو والله العظيم ما زعليش، هو بس قال لي هو انت ما تعرفيش انا مين. انا عيطت وقت انت عيطت؟ سالتي. انا كنت بمشي بقى. انا على يعني فكره عيطت انا حتى وأمشي. بابايا ما بيزعقليش كده. ايوه كنت بعمل كده. انا كنت بمشي وما برجعش. اه يعني طب النوتس طب زيرو. انا راجعه البيت بابايا. ايوه راجعه واروح احط بقى. المص- المشكله بقى انا كنت اروح لبابايا يقول لي خليكي قاعده ما تنزلنيش في حته ما حدش يعمل فيكي كده. لا انا بقى مامتي بقى اللي كانت تقول لي لا بالظبط معلش هنقع ونقوم هنعمل مش عارفه ايه. بس الاب بيبقى يعني بروتكتيف قوي. يس انا دايما بجد اهلي بابايا او مامتي الاثنين كانوا دايما يقولوا لي حاجه، لازم الحياه مش سهله، فلازم تتعلمي تتعاملي مع كل انواع البشر. صح. لكن انا لو في نوع من انواع البشر تجنبته هفضل طول عمري ضعيفه، هفضل طول عمري مش بعرف اتعامل، وبالتالي هباس ده لاولادي. ده حقيقي. فانا شايفه ان كونسبت سترونج اندبندنت وومن لو احنا واخدينه من ناحيه اسحاق الرجل والرجل وحش والرجاله ما اعرفش ايه ونقعد نشتم في الرجاله، انا مش معاه ولا قلبا ولا قالبا. صح. الرجل له احترامه والست ليها احترامها. ده حقيقي. لكن لو خدته من فكره ان انا ابقى معتمده على نفسي عشان اخد قراراتي في الحياه صح، بس ما تخلاش عن فكره ان اي ام ا فيميل، صح. ساعتها نتكلم. تحفه. قولي لي اصعب حاجه في الشغلانه. فريلانسنج اه اصعب حاجه في الشغلانه لما تطمعي في فلوس كتير قوي، فتاخدي 4-5 بروجكتس مع بعض، تتبسطي بفلوسهم بعدين تخيشي في التنفيذ. ده بمنتهى الامانه اصعب حاجه. تفتحي اللابتوب تلاقي عندك 5 كلاينتس، صرفتي الفلوس واتبسطتي بس قومي اعملي الشغل بقى. بتبقى تقيله بقى. هاندلنج ماني بروجكتس ات ذا سيم تايم اكتر حاجه هيكتك في الدنيا. ماكسيموم المفروض يهندلوا كام بروجكت في كل واحد على حسب طاقته، وكل واحد على حسب. بصي اقول لك على حاجه، انا بشوف من اذكى انواع الفريلانسرز هو النوع اللي فاهم اجازاته فين. اوكي. يعني ايه؟ يعني انا مثلا عايزه نيو يير اسافر، فانا عارف ان انا هقعد قبليها ب3 شهور فاحت نفسي شغل الصبح وبالليل وليل ونهار عشان اخد شهر كامل اجازه ويبقى معايا فلوس اتبسط. اوكي. حطي خط كبير وما قوي ارجعش مفلس. وما ارجعش مفلس. ارجع معايا الحاجات الاساسيه اللي تمشي يومي. صح. فانا بشوف ان ده من اذكى انواع الفريلانسرز. وانا قبل ما امسك الفول تايم جوب اللي انا ماسكاها دلوقتي، او يعني الوظيفه اللي انا ماسكاها دلوقتي، انا ال3 سنين اللي قعدتهم فار تجارب في الفريلانسنج كنت بعمل كده. انا عارفه انه قرايبي نازلين من بره في شهر 6، فانا عايزه الصيف يبقى معايا فلوس السفريه الحلوه وفي نفس الوقت ما اكلمش كلاينت ساعتها. وده تقريبا الفاينانشال بلان اللي بتعمليها. طبعا الفاينانشال بلاننج ده اي ميد كارير فريلانسر اول ما تلاقي نفسك بدات تعتمد على فلوس الفريلانسنج فاينانشال بلاننج على طول. تحفه. على طول. ادينا بقى شويه نصايح نقفل بيهم. اوكي. ونقول للناس يعني سواء بقى انا بدات او عايزه ابدا، قولي كده جنرال شويه نصايح تساعد بجد الناس انها تحسن من حته الفريلانسنج بتاعتهم ويقدروا يكسبوا فلوس كويسه بقى بما اننا في الفريلانسنج. بصي انا هقول لك نصيحه كان نفسي حد يقولها لي لما كنت ببدا في الفريلانسنج. اوكي. تاكد ان الفريلانسنج كنز فلوس. ما دونت داوت ات. اوكي. ده حاجه مش ديبيتبل. فريلانسنج كنز فلوس حقيقي. ولكن برضو تاكد انه مربط الفرس انت. اوكي. انت هتتعامل ازاي مع نفسيتك، مع وقتك، مع فلوسك اللي موجوده والمايند سيت بتاعتك. النصيحه اللي كان نفسي حد يقولها لي اول ما كنت ببدا هي الحقيقه بتاعت الفريلانسنج. عشان كده دايما بقول لحد مفيش حاجه اسمها مميزات وعيوب. انا لو جيت قلت لك دلوقتي يا مي ان انا بالنسبه لي ميزه ان انا بنزل كل يوم، انت ممكن يجي لك بانيك اتاك وتقولي يا نهار اسود ده نفسي اقعد في البيت. فمفيش مميزات وعيوب. فلما تروح تقول لحد ايه رايك في الفريلانسنج، اسمع وايفالويت الكلام بشخصيتك. يعني مثلا قعدت مع لبنى، فلبنى قالت لك ده الفريلانسنج ده تحفه فيه فلوس كتير، قول لها طب يا لبنى ايه العيوب من وجهه نظرك؟ اوكي. هقول لك لا بص العيوب ان انا مضطره هاندل كذا كلاينت في نفس الوقت، الموضوع ده بيخنقني. اوكي. لو انت بتسمع وما عندكش مشكله في ده يبقى انت كده ماشي صح. حلو. فما تاخدش الحاجات مسلمات. مش عشان لبنى طلعت قالت سيلف ديسيبلين يبقى انا كده سيلف ديسيبلين ومفيش غيره. طب ما هو سيرش، اسمع من لبنى واسمع من مي واسمع من محمد واسمع من حسين، اسمع من كل الناس وطبق عليه. ما تاخدش الكلام مسلمات. ده بجد اكتر نصيحه كان نفسي حد يقولها لي اول ما ببدا، عشان اخدت حاجات كتير قوي مسلم بيها وطبعا خيشت كتير جدا. طبعا وخيشت كتير جدا وقمت وبتاع. بس انا بحاول اسيف يو ذا ترابل اوف تراينج، فاهمه؟ صح، لان الوقعه بتبقى صعبه انك تقع وتقوم، دي بتبقى صعبه طبعا. انا اتبسطت قوي. انا بجد انجويت ات جدا والله مش عايزه اخلص بجد، بس لولا الناس مش هتفطر. يا جماعه احنا اسفين والله ماشي، واحنا مش هنفطر، احنا هنفطر سوا عادي. انا شايفه كده والله العظيم افكني من العزومه اللي عندي دي خلاص. مامي عامله اكل حلو قوي ولا حاجه الحلوه في العربيه. يلا بينا انا جاهزه بجد.
بجد ثانك يو سو ماتش. اكيد مش تبقى اخر حلقه، اكيد يعني هنعمل تاني لان أكيد. انت ما شاء الله عندك كتير الناس تقدر تستفيد واي منه. انجويد بصراحه، وأنا انت كمان محاوره شاطره قوي بصراحه. ثانك يو سو ماتش بجد، نورتيني. ثانك يو. باي.